لي بريزون يكتبوا معايا، يكتبوا انا باش نعرف الناس اللي حاضرين معايا. السلام عليكم، صافا بخير. الناس اللي حاضرين معايا عفاك يكتبوا لو نون ديالهم، نون اي برينون s'il vous plaît. اوكي، مرحبا ايمن. بارطاجيو اللايف مع صحابكم، بارطاجيو اللايف مع صحابكم. اليوم غادي نساليو اونتيغون. ملي غادي نساليو اونتيغون ان شاء الله غادي ندوزو اوتوماتيكمون لو ديرني جور دان كونداني. ما تقولوش لي بلي عييت ولا شي حاجه، اليوم غادي نخدموا باش نكونوا واضحين. ولا شفتكم راكم خدامين معايا وكل شي حاضر معايا، فهمتي؟ هاد راه غادي غدا ان شاء الله عاوتاني ندير لايف اخر، فهمتي كيفاش؟ اما الا شفتكم يعني ما حاضرينش معايا وما مركزينش معايا، فهمتي؟ راه ما غاديش ندير لايف غدا باش نكونوا واضحين. داكوغ؟ دونك كلشي عليكم نتوما. السلام احسان، صافا بخير. الوغ غادي خدو معايا اونتيغون. غادي ناخدو انا غادي نلوح الفيرسون بي دي اف ديالها في لي جروب واتساب. ودايرين جروب في واتساب، دايرين جروب في واتساب. اللي هو جديد معنا يكتب النيميرو ديالو نلوحو في الجروب ديال الواتساب، ماشي مشكل. بون انا نكتب، انا غنكتب النيميرو ديالي ديال الواتساب 30 51 71 6 33 51 31. هي النيميرو ديالي ديال الواتساب. الناس اللي جداد يكتبوا لي لي نيميرو ديالهم ديال الواتساب في هذا النيميرو اللي كتبت انا عاد دابا باش نلوحهم في الجروب. داكوغ، باش نلوحهم في الجروب. انا كتبت النيميرو ديالي ديال الواتساب. الناس اللي جداد يصيفطوا لي النيميرو ديالهم ديال الواتساب في هذا النيميرو هذا اللي حطيت عاد دابا. بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم اللي هما تيقراو في السيزيام باش يستافدوا معنا. داكوغ، مرحبا مرحبا احسان. الوغ دونك الوغ اللي واجد يكتب انا باش نبدا. يلا، اللي واجد يكتب انا باش نبدا. اللي واجد يكتب انا. الوغ اللي ما عندوش نفرض يعني سيبوزون شي حد ما عندوش رومون او لا بيس تياترال ديال اونتيغون، يمكن يعني وما معناش بطبيعه الحال في الجروب بطبيعه الحال يكتب غير في جوجل، يكتب غير في جوجل، يكتب بحال هكا اونتيغون بي دي اف، يكتب اونتيغون بي دي اف وغادي يطلع ليه كامله مكموله كامله مكموله. فوالا دونك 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 بالنسبه للصفحه في الفيرسون بي دي اف، هي نهيله غتقول لكم فين كنا حبسنا. تبعوا مع نهيله اللي دايره الرايه ديال المغرب.
قول لكم واش من صفحه كنا بقينا. الوغ نهيله اش من فيرسون اش من باج في فيرسون بي دي اف كنا حبسنا؟ قولي لي. نهيله اش من صفحه في الفيرسون بي دي اف كنا حبسنا في انتيغون؟ قولي لي سي كيل باج؟ دونك نهيله قالت لكم غتاخذوا الصفحه 108 في الرومو اللي عنده الرومو، يعني الرومو عنده كتاب ياخذ الصفحه 108. بالنسبه للفيرسون بي دي اف نهيله il s'agit de quelle page؟ version PDF نهيله il s'agit de quelle page؟ نهيله il s'agit de quelle page en version PDF؟ اه 67 بي دي اف، دونك هي ديجا كتباتها 67 ما شفتهاش. اوكي alors يلا غادي نبداو. on va commencer notre analyse. alors tout le monde est présent, tout le monde est paré à l'action, comme on dit, est paré à l'action, يعني كلشي واجد. يلا غادي نبدا. خذوا معايا الصفحه 67 فيرسون بي دي اف بالنسبه للصفحه في الرومون ديالكم، يعني في لابيس اللي دخل صفحه 108. داكور يلا غادي نبدا. كتذكير بالنسبه لهاد لا سين هادي il s'agit d'une scène entre Antigone et le garde. d'accord entre Antigone et le garde، يعني من ورا فاش لو garde، من ورا فاش يعني Antigone شدوها يعني لي غارد، ومن ورا فاش ايمون هضر مع الاب ديالو اللي هو كريون ابروبو يعني دو ليسي انتيغون فيفر. فوالا الوغ ايمون بطبيعه الحال سميتو ما تفاهمش مع الاب ديالو، من وراها كريون خرج بحال يعني كريون خرج بحالو، ايمون خرج بحالو. في هاد لا سين هادي تيبان لينا بان دخلت انتيغون مع لو غارد. وفي هاد لا سين هادي ديما تيكون عندنا لو روجيستر كوميك، دونك ديما تيكون عندنا لو روجيستر كوميك. دونك عقلوا ديما فاش كيهضر لو غارد سي لو روجيستر كوميك، ديما هو تيضحك بداك الهضره ديالو. ديما فاش كدوي انتيغون عندنا لو روجيستر باتيتيك. فوالا باتيتيك يعني شنو باتيتيك؟ هو يعني يعني واحد الروجيستر، واحد الطريقه ديال الكلام اللي كتثير فيها الشفقه ديال هذاك الانترلوكيتور، يعني ديال هذاك اللي كتكلم معاه. فوالا هذاك. وكاين عاوتاني حتى لو روجيستر ليريك، فوالا اللي هو تيكون شويه فيه الاحاسيس اكسيتيرا. فوالا دونك بالنسبه يعني الانتيغون يعني il utilise beaucoup le registre pathétique, le registre lyrique. ليريك انا غنعاود نذكركم، ليريك هو عنده علاقه بالاحاسيس بلي سنتيمون. لو روجيستر باتيتيك هو عنده علاقه بالشفقه، اي كلمات عندهم علاقه بالشفقه، بحال باغ اكزومبل فاش انتيغون كتقول لهم راكم ضريتوني في يدي اكسيتيرا. دونك هذاك باتيتيك فاش انتيغون غتبقى تدوي على الاحاسيس ديالها والشعور ديالها، هذاك راه ليريك. وفاش كيدوي لو غارد راه هو فاش اللي غطلب منه يعني يكتب لها رساله، هذاك لو غارد فاش كيدوي هذاك il s'agit دي روجيستر كوميك، يعني تيضحك شويه. فاش كيهضر كريون il s'agit دي روجيستر تراجيك، باش نكونوا واضحين تراجيك، حيت هو ديما تيهضر ليها. شنو هو تراجيك؟ لو روجيستر تراجيك هي فاش هذاك المتكلم تيبقى يهضر بزاف على فكره الموت. فوالا على فكره الموت والحياه اكسيتيرا. دونك هنايا il s'agit دي روجيستر
تراجيك فوالا عندك شكون اللي يستعمل لو روجيستر تراجيك هو كريون عندك شكون اللي كيستعمل لو روجيستر تراجيك وي لو روجيستر تيتحط لكم ضروري سؤال يعني بنسبه 70% يقدر يتحط باش نكونوا واضحين غيسولوكم il s'agit de quel registre dans ce passage يعني اش من روجيستر هذا الباساج هذا انت بيان سور انا نعاود يعني باختصار غنعاود نشرح لكم من الاول ملي كدوي اونتيغون الا شتي في هذاك الباساج كاينه اونتيغون فوالا غالبا خصك تشوفي الكلمات اللي هي وظفات الا وظفات لينا اونتيغون الكلمات اللي عندها علاقه بالاحاسيس عندها علاقه بالشعور راه كتسمى il s'agit des registres ليغيك الا وظفت لنا كلمات عندها علاقه مثلا بالشفقه فوالا باغ اكزومبل فاش كتقول راكم ضريتوني في يدي اكسيت قصحتوني في يدي مكانش خصك تشدني بهذه الطريقه هذا كيتسمى الشفقه يعني باتيتيك لو روجيستر باتيتيك ملي عاوتاني كتهضر اسمين حيت اسمان ضروري كتحاول انها تقنع اختها باش بوغ رونونسي ا سون بروجي دونتيرمون دو سون فرير يعني ديما كتهضر مع الاخت ديالها باش تراجع على المشروع ديالها ديال الدفن فوالا باش كتبغي كتقنعها بفكره الموت يعني غتموتي وغتخلينا اكسيتيرا وحنا راه مازال محتاجينك اكسيتيرا دونك هذا سي لو روجيستر تراجيك كذلك عاوتاني كريون فاش كيبغي يقنع اونتيغون وفاش كيبغي يقنع حتى ايمون تيوظف لينا لو روجيستر تراجيك فوالا فاش كيهضر ايمون عندك ملي تكون واحد لا سين ما بين كاينه سين وحده ما بين ايمون و اونتيغون هذيك لا سين كل بيناتهم il s'agit des registres رومانسي حيت هو فيه احاسيس موظفنا كلمات رومانسيه شويه وفي ديما فاش كيهضر يعني ايمون il s'agit des registres رومانتيك ولكن فاش كتلاقى مع اونتيغون هنا روجيستر رومانتيك باش نكونوا واضح راه فهمتكم كيفاش البلان داكور ملي كتلاقى اونتيغون ايمون باتيتيك وي حتى هاد القضيه كاينه حتى هاد القضيه سميتو كاينه باتيتيك ولكن قليله ماشي بزاف زعما هي القضيه مرجحه اكثر للروجيستر رومانتيك بزاف داكور قليله هي فاش تكون يعني باتيتيك ايمون فاش يكون كيهضر انا تبعوا معايا غنسالي تبعوا معايا ولا عندك شي اسئله يسولني الله يرضي عليكم انا غنسالي وسولوني الله يرضي عليكم دقه دابا كنعطيكم كيفاش وملي عاوتاني يا سيدي تيطلق لينا يعني ايمون يعني ملي كيتلاقى مع اونتيغون هذاك روجيستر رومانتيك باش ما تبقاوش تمرضوا راسكم كنجيكم من الاخر ولا تلاقى لينا يعني ايمون مع الاب ديالو اللي هو كريون il s'agit دي روجيستر تراجيك يعني شنو كيدير يعني كريون تيعطي لولدو لو روجيستر تراجيك تيوظف لو روجيستر تراجيك باش يقنع ولدو ايمون اش كيدير تيوظف لو روجيستر ليغيك وقلوا على هذه القضيه تيوظف لو روجيستر ليغيك فوالا تيوظف يعني الاحاسيس ديالو وداك الشيء راه الا بغيتو تزيدوا تفهموا اكثر راه ديجا اناليزيت انا لا سين بيناتهم رجعوا لها وغادي تفهموا اكثر فوالا تفهمنا في هذه النقطه هذه مزيان هذا الشيء اللي كاين يعني ابروبو دي روجيستر هذا الشيء اللي كاين باش نكونوا واضحين داكوغ registre romantique. Ça veut dire quoi un registre romantique? Registre romantique, il s'agit d'une manière de discours ou de parler qu'on utilise, par exemple, des mots qui ont mis en rapport avec le romantisme, tout simplement. يعني شي حاجة عندها علاقة بالرومانسية تنضيف فيها كلمات عندها علاقة بالرومانسيه اي حاجه عندها علاقه بالرومانسيه وغالبا تتكون ما بين جوج ديال العشاق بحال في الحاله ديال ايمون و اونتيغون دونك هذا روجيستر رومانتيك اللي عندي شي سؤال يطرحوا عليا الله يرضي عليكم انا كنشوف لي كومونتير وغادي نبدا لاناليز اللي بخصوص هاد لي روجيستر يسولني دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للاونتيغون في لي روجيستر باش نكونوا واضحين دونك نكملوا تاخذوا معايا صفحه 67 بالنسبه للفيرسيون بي دي اف والصفحه بالنسبه اللي عنده لا بيس تياترال قلنا صفحه 108 داكوغ الوغ هنايا في هاد السين هادي كاينه اونتيغون مع لوغارد فوالا اونتيغون كانت كتسول لوغارد هو كان شاده كانت كتسول لوغارد دونك غنحاول انني نبدا لا سين من الاول باش تفهموها اكثر فاكثر داكوغ لاتي Alors, Antigone dit soudain. Alors c'est toi. Antigone قالت له garde إذا نتايا
le garde قال لها كي moi شكون انايا Antigone mon dernier visage d'homme يعني الوجه الاخير اللي غادي نشوفه هو راجل يعني الوجه الاخير اللي غادي نشوفه قبل ما نموت هو راجل لو غارد فو كروار دونك هو تيهضر بواحد القالب هز لي واحد شويه تيضحك واحد شويه قال لها فو كروار خاصك تيقي هذا الشيء هذا لو غارد يعني فو كروار انتيغون كو جو تو روغارد قالت ليه غادي نبقى نشوف فيك غادي نبقى نتمنظر فيك فوالا نبقى نشوف فيك لو غارد سيلوانيي جيني يعني بعد منا وهو جيني سا فو دير مصدوم سافا قال له واش سافا واش نتيا هذيك انتيغون سي توا كي ما اريتي تو تالور يعني قالت لي انت اللي حبستيني عاد دابا شويه انت اللي شديتيني يعني درتي لي لي مينوت فوالا عاد دابا شويه انتيغون tu m'as fait mal tu m'as fait mal ها اللي قلنا دونك سي لو ريجستر باتيتيك قالت لي tu m'as fait mal يعني راك قصحتيني زعما في يديا يعني في الدراع ديالي راك قصحتيني tu m'as fait mal tu n'avais pas besoin de me faire mal قالت لي ما كانش عليك ما كانش ماشي بالضروره انك يعني تقصحني بهالطريقه هذه فوالا حيت يعني هي سلمات راسها ماشي بالضروره Est-ce que j'avais l'air de vouloir me sauver قالت لي واش انا كانت كيبان عليا بلا باغا نعتق راسي لو غارد الي با ديستوار قال لها سربي تلقينا بدون قصص بلا ما تبقاي تعاودي لنا داك الهضره ديالك ما عندنا ما نديرو بها سي سو نيتي با فو سيتي موا كي اي باسي يعني كوما كنتيش نتيا انا اللي كنت غنمشي فيها يعني كوما ماشي نتيا اللي تشديتي كنت انا اللي غادي نتشد علاش حيت زعما ما درتش الخدمه ديالي وشديتك فوالا بالنسبه لعاد الالتحاق بقاو تقولوا ليه لا باج بالنسبه للفيرسون بي دي اف ولا باج بالنسبه للفيرسون ديال لا بيس تياترال داكوغ اللي عاد الالتحاق ما يزابيش باش يركز يتكونسونطرا الوغ ودير من الاحسن دي زيكوتور من الاحسن الوغ انتيغون دونك قالت له انتيغون كيل اج هاتي شحال عندك من عام لو غارد 39 قال لها 39 39 عام انتيغون تي دي زونفون قالت ليه واش عندك اطفال لو غارد قال لها وي دو انا عندي جوج انتيغون tu les aimes واش كتبغيهم لو غارد cela ne vous regarde pas alors cela ne vous regarde pas هادشي ça vous concerne pas ça ne te concerne pas يعني انت ما شغلكش بهذا القصد هذا ça vous regarde pas ça veut dire ما شغلكش يعني يعني في مخك يعني ما شغلكش بهذا القصد هذا عقلوا على غوغاردي عقلوا عليه راه تيتبدل لو سونس ديالو حيت هو غوغاردي او سونس كورون اي او سونس يعني سو توني تنقصدو به غوغاردي يعني واحد النظره اللي هي طويله اتفرج اما الا قلت لك سا نو تو غوغارد با هنا مشينا يعني لو سونس فاميليي مشينا لو سونس فاميليي تنقصدو به ماشي شغلك فوالا ماشي شغلك بي دي اف بليز يسرى البي دي اف راه لحتو في الجروب راه كاين في الجروب فوالا راه كاين في الجروب Cela ne vous regarde pas. Il commence à faire les 100 pas dans la pièce. Pendant un moment, on n'entend plus que le bruit de ses pas. يعني لو غارد بدا تيدير لي 100 با ça veut dire شنو تنقصدو بلي 100 با لي 100 با هذه معروفه في لي بيس تياترال لي 100 با هو 100 خطوه شنو 100 خطوه هي لو فات ديال ان هذاك لو بيرسوناج تيبقى غادي وجاي في الخشب فوالا غادي وجاي غادي وجاي غادي وجاي كنطلقوا عليها لي 100 با لي 100 با il fait les 100 pas c'est bien clair pour vous هادي باش نكونوا واضحين alors il commence à faire les 100 pas dans la pièce pendant un moment on n'entend plus que le bruit de ses pas يعني في واحد الفتره من الزمن ولينا كنسمعوا غير داك الضجيج ديال الخطوات ديالو فوالا هذا لو غا انتيغون demande tout humble il y a longtemps que vous êtes garde donc désolé غادي نصحح في هذه واحد المعلومه c'est pas le garde c'est Antigone d'accord Antigone هي اللي دارت les 100 pas Antigone هي اللي دارت
les 100 pas. C'est pas le garde. Antigone كانت كتبقى غدا جايه. يعني demande to humble. يعني طلبات منه سولاتو فوالا قالت لي il y a longtemps que vous êtes garde. قالت لي واش هذه مده وانتيا garde. Le garde après la guerre j'étais sergent. J'ai engagé. قالت لي قال لها من وراء يعني الحرب كنت سيرجون ومن وراها جي رونجاجي عاودت يعني جي رونجاجي يعني بحال نقولوا طلعت في الكراد ديالي لو غار اون برانسيب قال لها مبدئيا اون برانسيب وعلى ذكر هاد اون برانسيب كننصحكم تبقاو تستعملوا هاد لو مو هذا هاد اون برانسيب تستعملوها في لا برودكسيون écrite في la production écrite انا جاوبك حسنا انا غادي نعاود نقرا cela ne vous regarde pas il commence à faire oui c'est lui donc il commence à faire les 100 pas donc هو اللي دار les 100 pas c'est pas elle c'est pas Antigone هو اللي كان كيدير les 100 pas كان كيدير les 100 خطوه غادي جاي voilà OK donc ما عليناش le garde après la guerre j'étais sergent j'ai engagé من وراء alors attends بلاتي نجاوب واحد ليليف alors en principe alors بالنسبه en principe هذا لو مو هذا تنصحكم انكم تستعملوه في لا برودكسيون كريت بزاف اون برانسيب مبدئيا يعني هو تينوب على اون افي او لا اون فيت تينوب عليه اون برانسيب مبدئيا تينوب عليه alors en principe oui sergent ou avoir suivi le peloton spécial devenu garde le sergent perd son garde donc هنا شنو دار لو غارد يعني باختصار لو غارد قال لها يعني مبدئيا سيرجون افوار سويفي لو بولوتون سبيسيال فاش كيتبع يعني داك التجنيد ديالو دوفوني غارد كيولي غارد فوالا لو سيرجون بير سون غراد سيرجون تيدي الغراد ديالو مثال قال لها ان اكزومبل جو رونكونتر اون ريكرو دو لارمي تنتلاقى مع اون ريكرو دو لارمي il ne peut pas me saluer يعني ان ريكرو دو لارمي ما يمكنش ليه يسلم عليا دونك هي كتهضر ليه في قنت هو تيهضر ليها في قنت هو تيهضر ليها غير على الخدمه ديالو ما تيهضرش معاها في شي حاجه اللي هي بيرسونيل ديالها تيهضر معاها في لي زافير يعني بروفيسيونيل ديالو alors Antigone ah oui Antigone قالت ليه ah oui le garde oui remarquez alors le garde oui remarquez que généralement elle le fait généralement, elle le fait. La recrue sait que le garde est un gradé. Alors, قال لها بأن la recrue عارفة بأن le garde راه هو un gradé. راه هو gradé. Question solde. Question ديال solde. Question زعما ديال يعني ديال هذاك الشيء اللي كيشدوه في الشهر. On a la solde ordinaire du garde. حنا عندنا solde عادي ديال le garde comme ceux du peloton spécial. Et pendant 6 mois, au منورا 6 شهور, à titre de gratification, يعني منورا 6 شهور, يعني كترقية, à titre de gratification, un rappel de supplément de la solde du sergent. يعني تيجي واحد الرابيل de supplément, rappel ديال supplément, يعني زايد السولد ديال sergent. Voilà. Seulement comme garde. On a d'autres avantages. حنايا بحال دي غارد حنا عندنا دي زافونتاج حنا يعني comme étant des gardes يعني حنايا دي غارد حنا عندنا دي زافونتاج يعني عندنا دي زافونتاج لوجمون شنو هو لوجمون هو السكن لوجمون هو السكن يعني لافونتاج الاول السكن شوفاج راكم بقى عارفينو allocation finalement le garde marié avec 2 enfants واخيرا لو غارد كيتزوج ومعاه 2 ديال الاطفال arrive à se faire plus que le sergent de l'actif يعني تبغي يقصد ليه يعني داك الولاد تيخلصوا عليه فوالا دونك انتيغون هي ما باغاش تهضر معاه في هذا الموضوع هذا هي باغا تهضر معاه في هضره اخرى هي راه باغا دوز ليه لهضره اخرى باغا دوز ليه راكم عارفين علاش باغا دوز ليه باش انه طلب منه يكتب ليها رساله يعني الايمو فوالا Antigone قالت لي ah oui le garde oui c'est ce qui vous explique la rivalité entre le garde et le sergent قال لها راه هادشي علاش كاينه لا rivalité ما بين لو غارد اي لو سيرجون هادشي علاش كاين تنافس لا rivalité شنو هي لا rivalité هي تنافس على فكره كتبوا عندكم هادشي كتبوا هادشي هذا كتبوا هادشي في لو شون ليكسيكال ديال هاد لاسين هادي
كتبوا هادشي في لو شون ليكسيكال ديال هاد لا سينات. الوغ allocation تنقصدوا بها son verbe c'est allouer. طب بلاتي نجاوب واحد ليليف. بلاتي نجاوب واحد ليليف. كتبوا عندكم بالنسبه للريفاليتي هو التنافس، السينونيم ديالها هي كونكورونس. كتبوها عندكم. كتبوا عندكم ريفاليتي هو يعني التنافس، لا ريفاليتي يعني لا ريفاليتي هو التنافس. فوالا السينونيم ديالها هي كونكورونس. انا نكتبها لكم في كومونتير. كونكورونس، لا كونكورونس حتى هو التنافس. فوالا لا كونكورونس التنافس. غير هو عاوتاني باش نزيد نفسر لكم اكثر شنو الفرق. كاين واحد الفرق صغير ما بين لا ريفاليتي ولا كونكورونس. لا ريفاليتي هو واحد التنافس ما بين جوج ديال الاشخاص، تنافس من ناحيه الافعال، من ناحيه هذاك الشيء اللي كيديروا. اما لا كونكورونس هو واحد التنافس، فوالا واحد التنافس اللي هو ما بين واحد جوج ديال الشركات، ما بين واحد جوج ديال المقاولين، ما بين واحد جوج باغ اكزومبل ديال جوج ديال المخبزات باغ اكزومبل. دونك اون دي ils ont une concurrence entre eux، يعني عندهم واحد التنافس بيناتهم، كونكورونس كوميرسيال. اما ريفاليتي غالبا كنوظفوا هذا المصطلح هذا ما بين جوج ديال الناس متنافسين مع بعضياتهم، فوالا، وتحد معها مره اخرى متنافسين مع بعضياتهم، فوالا، مي هما داخلين في نفس لو شون ليكسيكال. سي بيان كلير بور فو. الو دونك بالنسبه نجاوبك الوكاسيون. شنو هو الوكاسيون؟ هو بحال نقصدوا به يعني البريم، بحال ان بريم، يعني بحال نقولوا علاوه، او بحال نقولوا يعني ريكومبونس. يعني ريكومبونس، ان ريكومبونس هي جو سي با كومون دير اون عرب. ان ريكومبونس هي بحال نقولوا واحد تدويره زعما. يعني قال لي بان لو غارد الحاجه اللي كيتميز بها هو التدويره، تيدوروا معاه بهذا القصد هذا، كيزيدوا ليه شي حاجه في الشهريه ديالو. اما السيرجون والو. فوالا هادو هما لي زافونتاج ديال انك تكون غارد على سيرجون. فوالا هو تيعطيها الفرق ما بين لو غارد اي لو سيرجون. عقلوا لي باش يسولكم على هذا السؤال. هنايا لو غارد يعني تيوصف لينا il nous décrit la différence entre un garde et un sergent. D'accord, et un sergent. Voilà. Et là, سولكم قالوا لكم شنو هما لي زافونتاج ديال لو غارد. فوالا لي زافونتاج ديال لو غارد يعني الوكاسيون، رابيل، لوجمون. فوالا لوجمون سكن. فهمتي كيفاش؟ يعني عنده السكن، عنده تدويره تيدوروا معاه، فوالا، ومن حقه يعني يتزوج، ومن حقه يتزوج. هذا الشيء اللي كاين. الوغ نكملوا الدراري. الوغ oui, c'est ce qui vous explique la rivalité entre le garde et le sergent. هادشي هو الفرق ما بين هادشي اللي تيشرح لينا، تيفسر لينا الفرق ما بين يعني le garde et le sergent. Le garde et le sergent. Vous avez peut-être pu remarquer que le sergent affecte de mépriser le garde. قال له يمكن وقيلا لاحظتي بان le sergent تيكره، il méprise le garde، تيكره le garde. عقلوا على ميبريزي. انا نكتبوا لكم في كومونتير ميبريزي. ميبريزي هو الحقد او الكره. السينونيم ديال ميبريزي هو انفيي. انفيي ça veut dire حسد، كتحسد. انتبهوا لهاد انفيي، يقدر يتشابه لكم مع انفي. انتبهوا الدراري، يقدر يتشابه لكم مع انفي. لونفي هي الرغبه، سي ان نون. هذا سي ان نون. J'ai envie de faire quelque chose par exemple. عندي رغبة أنني ندير شي حاجة par exemple. مش واضح مزيان؟ أما envie هو حسد، يعني حسد. أما mépriser هو السينونيم ديال envie، يعني حسد، كره، حقد etc. داخلة في نفس le champ lexical. C'est bien clair pour vous. Alors, donc leur grand argument c'est l'avancement. D'un sens c'est juste. L'avancement du garde est plus lent et plus difficile. Alors, قال لها دونك هنايا عاوتاني les avantages ديال
لو سيرجون شنو هما لي زافونتاج ديالو؟ هو عندهم لافونسمون سريعه، لافونسمون سريعه، تقدم سريع، يعني يمكن لهم يطلعوا في الكراد دغيا، فهمتي كيفاش؟ اما لو غارد لا، لافونسمون ديالو اي تري لون، يعني ثقيله بزاف، يعني ما كيطلعش في الكراد دغيا، فهمتيو كيفاش؟ سي جوست، قال ليها سي جوست يعني هادشي عادل. لافونسمون دو غارد اي بلو لون، قال لها بان التقدم ديال الكارد هو ثقيل بزاف اي بلو ديفيسيل وصعيب كو دون لارمي. فوالا ماشي بحال دون لارمي، حيت باش تفهموا ما بين الفرق ما بين كارد وان سولدا او ان سيرجون. ان سيرجون كيتسمى ان سولدا، اما ان كارد كيتسمى هو يعني باغمي يعني بحال نقولوا داك الحرس اللي هو ملكي ديال الملك، يعني ما كيتعتبرش سيرجون. جون سي با كومون دير سيرجون اون عرب، حيت حنا في الدارجه ديالنا اكثرين تنقولوا حنا سيرجون. سيرجون هو بحال نقولوا سارجان، تنقولوا حنا في الدارجه ديالنا سارجان، يعني سارجان ما عنديش مع داكشي ديال العسكر بزاف، مي سارجان بحال تنقصدوا به شي واحد اللي هو طور، يعني يعني طور، يعني طور التقدم، طور التقدم بحال هكا، يعني طور التقدم تيبدا داك اللعيبه ديالو خاويه هنا في كتفو، وعاد تيبقى يعمر الحجرات بشويه بشويه، تيبقى يطلع في النيفو، فهمتي كيفاش؟ Voilà, c'est ce qui est. Donc, mais vous ne devez pas oublier qu'un brigadier des gardes, c'est autre chose qu'un sergent-chef. Donc, إحسان قلت لكم رقيب، شكرا على المعلومة، قلت لكم رقيب، mais vous ne devez pas oublier qu'un brigadier des gardes، قال لها ولكن ما خصكش تنساي بأن brigadier des gardes، يعني un brigadier des gardes راه شي حاجة أخرى، يعني كتار من sergent-chef، كتار من sergent-chef. Alors, Antigone lui dit soudain. Antigone قالت ليه فجأة. Écoute, اسمعني. Le garde, oui, قال لها oui. Antigone قالت ليه je vais mourir tout à l'heure. رانا غادي نموت من هنا شوية، يعني ما قال لي والو غادي نموت. Le garde ne répond pas. Le garde ما جاوباش. لاحظتوا le garde tout simplement تيهضر معاه غير في الخدمة، خايف على راسو، خايف على راسو، خايف من الملك اللي هو كريو، ما قادش يهضر، تيدير خدمته، تيهضر على الخدمه ديالو، باش يهضر شي حاجه ديالها هي شي افير بيرسونيل ما يهضرش معاك فيها. قالت لي جو في مورير تو تالور، انا غادي نموت من دابا شويه. لو غارد نو ريبون با، يعني داك لو غارد ما جاوبهاش، ان سيلونس، صمت. il fait les 100 pas، مازال كيدير داك 100 خطوه، لي 100 با كتذكير هو غادي جاي غادي جاي، يعني هذا لو غارد هو اللي دارها. au bout d'un moment، يعني في واحد اللحظه il reprend، عاود الهضره ديالو. هانتوما باش تزيدوا تاكدوا بلا الهضره كنقول لكم راه بصح، عاوتاني كيهضر ليا على لي زافير اوفيسيال او لي زافير بروفيسيونيل ديالو، يعني تيهضرش ما تسوقش كاع ليها. فوالا دان اوتر كوتي قال له من جهه اخرى، حكا راه هنا تيعطيوكم دي زوتي برودكتيف، يعني دي زوتي اللي هما برودكتيف qui vont être utiles pour vous pour écrire une bonne production écrite. En principe, كنبداو بها الديفلوبمون ديالنا d'un autre côté، فهمتي؟ يعني من جهة أخرى فاش كتبغي تنتقل لفكرة أخرى، هذه تستعملوها في لا برودكسيون écrite الدراري. D'accord? En attendant que je fasse une séance de production écrite. Alors, d'un autre côté, من جهة أخرى، on n'a plus de considération pour le garde que pour le sergent de l'actif. قال لي من جهة أخرى حنا عندنا اعتبار كبير لو garde على لو sergent، على لو sergent. Le garde c'est un soldat، mais c'est presque un fonctionnaire. انتبهوا لهاد المسألة تمشيو تدوخوا. قلت لكم هنا قال لها لو garde هو soldat، هو جندي، بلاتي هو جندي، ولكن هو تقريبا موظف، ماشي يعني هو جندي، هو كيتسمى جندي، تعزل من الجنود، يعني المره الاولى هو دوز السطاج ديالو عادي، ولكن ما بقاش مع الجنود، ما بقاش مع العسكر، شنو ولا مع الحرس الملكي، يعني بحال نقولوا ولا ان فونكسيونير. هادشي اللي قالو هو، ماشي انا اللي قلتو انا، هو اللي قالو هو، يعني مي سي بريسك ان فونكسيونير، يعني هو تقريبا ولا موظف. اما سيرجون مازال ان سولدا كيتسمى، تيتحارب عسكري. الوغ Tu crois qu'on a mal pour mourir؟ وأنتيغون قالت لي واش كتظن بأننا qu'on a mal pour mourir، واش كتظن بأننا كنتعذبوا فاش كنبغيو نموتوا؟ لو غارد je ne peux pas vous dire، قال ليها ما يمكنش ليا نقول لك، ما عرفتش. pendant la guerre، قال ليها في الحرب ceux qui étaient touchés au ventre، هذوك اللي كيتقاسوا في كرشهم، ils avaient mal، هذوك اللي كيتقاسوا يعني في كرشهم لو ventre كانوا
تيتقصحوا فوالا. جو ني با ايتي بليسي، انا ما عمري ما تجرحت. اي دان سونس وبمعنى اخر او بمعنى اخر بهذا القصد هذا، سا مانوي بور لافونسمون. وعلى ود هذا الشيء هذا خلاني هذا الشيء هذا على ود انني ما تقاسيتش، تقدمت في الكراد ديالي. انتيغون كومون فونتيل مو فير موغير، قالت لي كيفاش غادي يديروا يقتلوني، شنو هي الطريقه اللي غادي يستعملوا باش غادي يقتلوني. لاحظ معايا هنا المساله. انتيغون هنا كتسائل، il se demande la manière كيفاش غادي تيكزيكوتا، يعني كتسول على الطريقه كيفاش غادي يعني تعدم، فوالا تعدم. اما لو كونداني امور ماشي اما، وحتى لو كونداني امور حتى هو كيتسائل على الطريقه كيفاش غادي يتعدم. واخا هو ما غيتسائلش مباشره، ما غاديش يقولها لكم، مي في لي ريفليكسيون ديالو تلاحظوا بان الفكره ديال لا كونداناسيون امور كل مره كيفاش كتجسد ليه. مره كتجسد ليه على شكل كتب، مره كتجسد ليه على شكل دي مان يعني غلاسي، مره كتجسد ليه على شكل اون بلومب رصاصه، كل مره كيفاش كتجسد ليه. يعني هو هنايا اش واخا ما يقولهاش لينا، هنا كيتسائل il se demande كيفاش الطريقه اللي غادي يعدموه بها. حتى انتيغون هنايا كتقول لو غارد كتسائل اشنا هي الطريقه اللي غادي يعدموني بها. واضحه هاد المساله هادي؟ واضحه هنا باش يعني كثقافه عامه وصافي. داكور. Alors, je ne peux pas vous dire pendant la guerre ceux qui étaient touchés au ventre et ils avaient mal. Moi je n'ai pas été blessé. انا ما عمري ما تقاسيت. وبمعنى اخر هادشي خلاني انني نتقدم. انتيغون قالت ليه كومون فونتيل مو فير موغير، كيفاش غادي، شنو الطريقه اللي غادي يقتلوني بها. لو غارد جون سي با. لو غارد قال لو غارد alors le garde قال j'en sais pas، قال لها ما عرفتش. je crois que j'ai entendu dire que pour ne pas souiller la ville de votre sang، قال لها كنظن بانني سمعتهم تيقولوا j'ai entendu dire، سمعتهم تيقولوا باش يعني باش ما يوسخوش الارض يعني بالدم ديالك. ils allaient vous murer dans un trou، يعني غادي يحطوك في واحد ان trou، واحد الحفره، غيلوحوك في واحد الحفره. فوالا. حسنا posez ta question si vous avez une question. Alors ils allaient vous murer dans un trou. Antigone vivante قالت لي واش حيه. لو غارد وي دابور. لو غارد قال لها اولا غادي تفنوك حيه بطبيعه الحال، دوزيامون راك غادي تموتي وتموتي وانت حيه بطبيعه الحال. ان سيلونس. لو غارد سو في اون شيك. الوغ يعني يعني لو غارد بقى صامت. انتيغون او طومبو او لي نوبسيال او ما دومور سوتيرين. الوغ انتيغون بدات بحال نقولوا تتشكى، بحال بغات تبكي بهذا القصد هذا، بقات تقول او طومبو يعني قبري، او لي نوبسيال يعني السرير ديالي الابدي، او ما دومور سوتيرين يعني الدار ديالي يعني سوتيرين، الدار ديالي ديال الاخره او الدار ديالي اللي زعما بالقصد تحت الارض. Elle est toute petite au milieu de la grande pièce nue. Alors Antigone كتبان عليها وحيده بوحدها في هاد لا بيس. On dirait qu'elle a un peu froid. تيجيب لينا الله بحال هي كتحس بالبرد. Il s'entoure de ses bras يعني شدات يديها ودورات راسها بيديها. Elle murmure بدات كتهضر، يعني ملي كنقولوا ميرمور دائما هاد ميرمور عنده علاقه بالغضب، كيطلع عليها الدم. toute seule. قالت ليه بوحدي يعني غادي تفنوني وحيده بوحدي. Le garde qui a fini sa chic aux cavernes de Hadès aux portes de la ville en plein soleil. مازال لو غارد ما مسوقش ليها، تيهضر ليها على الخدمه ديالو، ما مسوقش ليها، اللي بغى يموت يموت. قال لها او كافيرن دو اديس او بورت دو لا فيل، قال لها في واحد لي كافيرن دو اديس في واحد لي بورت دو لا فيل. وي فاتي وي ماغوري، عندك شي سؤال سولوني. فاش باراليليزم، فاش باراليليزم، فاش باراليليزم، كتبوا لي لا فراز اللي هي باراليليزم.
فاش باراليليزم اللي عنده شي سؤال يسولني. بون نكملو. الوغ نكملو. دونك لو كارد كان مسوق مازال تيهضر ليها على واخا الا كانوا دي فيغور دو ستيل ذكرهم ليا الا كانوا دي فيغور دو ستيل كتبوا لا فراز. الا كانوا دي فيغور دو ستيل ذكرهم كتبوهم ليا داكوغ. سينون راه لي فيغور دو ستيل كاملين اللي كاينين في انتيغون راه غادي نذكرهم. كتهضروا على اوتومبو. اوكي اوتومبو او لينيبسيال او ما دومور sereine. Oui. On prend ensuite. Ok. Non, c'est pas métaphore. Gatli autombu, au lit nuptial, au ma demeure souterraine. C'est pas une figure du style. Il n'y a pas une figure du style, il n'y a pas une figure du style. Mais au lieu de dire qu'il y a une figure du style, il s'agit d'un registre de langue. D'un registre de langue. Tiens, le registre de langue, les Kénénaïs, au tombeau, au l'initial, au ma demeure souterraine. Et là, le registre pathétique. Qui est le registre pathétique, le registre lyrique, les wa amr bil ahassis. Voilà. Qui est un registre pathétique, registre lyrique. Bien, la figure de style, il n'y a pas une figure de style. Au tombeau, au l'initial, au ma demeure souterraine, il n'y a pas une figure de style. Il y a très, كيفاش نقولوا لي فيغور دو ستيل اللي هو بيان كلير واضح لينا ما كاينش انا فيغور دو ستيل مي كاين روجيستر دو لونغ اللي هو روجيستر ليريك ولا او روجيستر باتيتيك حيت هي تثير الشفقه في هذه الهضره ديالها في نفس الوقت كتخرج لينا يعني احاسيس اكسيتيرا. دونك نكملوا. دونك مازال لو غارد تيهضر ليها يعني على دوك على لي زيستوار ديالو ديال في العسكر. فوالا كاع ما مسوق ليها. قال ليها او كافيرن دو اديس au port de la ville en plein soleil une drôle de corvée encore pour ceux qui seront de faction. Ils avaient d'abord été question d'y mettre l'armée, mais aux dernières nouvelles il paraît que c'est encore la garde qui fournira les piquets et la bandeau. Le garde, étonnez-vous après qu'il existe une jalousie entre le garde et le sergent d'actif. Donc, ما الاخر كاختصار هنا مازال لو غارد تيدوي ليها هنايا على دوك القصص ديالو ديال الفرق ما بين ان غارد والفرق ما بين ان سيرجون غارد و سيرجون. وي شنو لا كيسيون ديالكم؟ سي vous avez une question posez-la. عندكم شي سؤال طرحوه دابا. اش كطلع ليا غير استاذ اللي عندكم شي سؤال سولوني دابا. مرحبا. عندكم شي سؤال سولوني. Alors Antigone murmure طلع ليا الدم. Soudain las ça veut dire عيات las وعيات. Deux bêtes قالت deux bêtes جوج ديال يعني ديال لي بيت يعني جوج ديال الحيوانات حاشا. Le garde, quoi de bête? Le garde قال لها كيفاش de bête. Antigone, des bêtes se riraient l'un contre l'autre pour se faire chaud. قالت ليه جوج ديال الحيوانات اللي هما se riraient يعني يعني معنقين بعضياتهم يعني مزاحمين مع بعضياتهم l'une contre l'autre pour se faire chaud باش يدفئوا بعضياتهم. جو سوي توت سول انا وحيده. الا ما طلعش السؤال ديالكم قلتو حسنا قالت علاش ما كاينش فيغور دو ستيل.
علاش ما كاين في فيغور دو ستيل. نتوما قلتو بان باراليليزم. شنو هو سميتو لو باراليليزم؟ يعني il reprend une structure syntaxique. Par exemple غادي نقولوا partir pour tout laisser, quitter pour tout abandonner. يعني le parallélisme يعني تنعاودوا يعني une structure syntaxique. يعني تنعاودوا واحد الجمله تنعاودوها يعني بحال نقولوا بطريقه يعني هي النيت مي بحال نقولوا كنبدلوا لو مو. بحال مثلا في هذا المثال هذا partir pour tout laisser, quitter pour tout abandonner. partir pour tout laisser, quitter pour tout abandonner. يعني هنايا داخله في لا سينونيمي. هو كاين واحد التكرار مي داخله في لا سينونيمي هنايا. فوالا دونك هذه ان فيغور دو ستيل. نقدروا نقولوا بان اوتومبو او لينيبسيال او ما دو سوتيرين نقدروا نعتبروها يعني باراليليزم، حيت هنايا اون ا روبري une structure syntaxique. شنو هي هاد لا structure syntaxique هنا اللي عندنا؟ هي طومبو، عوضات طومبو القبر عوضاتو بلو لي نيبسيال، وعوضات لو لي نيبسيال عوضاتو بدومور سوتيرين. يعني هنا كاينه une synonymie. هنا كاينه لا يسرى، سي با اون ميتافور، سي با اون ميتافور. هنا كاينه ان سينونيمي، ولكن هاد لا سينونيمي كيفاش خديناها؟ عوضات لو طومبو عوضاتو بحال نقولوا بسينونيم عندها هي ديالها هي هو لو لينيبسيال، وعوضات عاوتاني لو لينيبسيال دومور سوتيرين. دونك هنا يمكننا نعتبروها باراليليزم. وي دونك هنا يمكننا نعتبروها باراليليزم. انا نعاود نشرحها. طومبو عوضات طومبو بلينيبسيال، وعوضات لينيبسيال بدومور سوتيرين. دونك هنايا باراليليزم. دونك باش ما تمرضوش راسكم اكثر في لي فيغور دو ستيل. فيغور دو ستيل غادي نلوحهم لكم كاملين. ديجا قليل عطيتهم لكم جو بونس، مي الا ما كنتش عطيتهم لكم راه غنلوحهم كاملين في الجروب ديال كاع لي فيغور دو ستيل اللي كاينين في انتيغون، غادي نحطهم لكم كاملين مكمولين. دونك تبع معايا. دونك سي بيان كلير بور فو، صافي واضح. الوغ encore شنو قال هنايا؟ دونك لو غارد كوا دو بيت قال ليها كيفاش جوج ديال الحيوانات انتيغون des bêtes se riraient l'une contre l'autre pour se faire chaud. قالت ليه جوج ديال الحيوانات حاشاكم اللي هما معانقين زاحمين مع بعضياتهم وتيدفئوا بعضياتهم. je suis toute seule، انا وحيده. voilà le garde si vous avez besoin de quelque chose c'est différent je peux appeler. قال لها الا كنتي في حاجه لشي حاجه بغيتي شي حاجه باغ اكزومبل انا يمكن ليا جو بو ابلي يمكن ليا نعيط عليهم زعما يشوفوا شنو خاصك. انتيغون non je voudrais seulement que tu remettes une lettre à quelqu'un que quand je serai morte. قالت لي لا ما بغيت والو، انا بغيت تو سامبلومون غير واحد رساله تعطيها لواحد الشخص ملي نموت. alors le garde comment ça une lettre? comment ça une lettre? بلاتي حتى انا مثلا راه ما تنساوش لي كومونتير راه عندي مخربقين هنا تيبانوا لي كومونتير مخربقين. واحد تيقول لي ميتافور دونك باراليليزم هذيك ديال او طومبو او لينيبسيال او ما دومور سوتيرين هذيك باراليليزم. دونك ميتافور واخا بلاتي ميتافور نتوما كتهضروا واقيلا على دو بيت، كتهضروا على بيت، كتهضروا على بيت. الا كانت بيت ميتافور، الا كانت بيت ميتافور شكون واضحين فهمتي. الا كانت بيت راها ميتافور الدراري، الا كانت بيت ميتافور حيت هي شبات هاد لو سيرجون، شبات هاد سميتو هاد لو كومون سابيل لو غارد بانهم دو بيت اللي كي سو ريغي فهمتي لون كونتر لوتر بور سو فير شو. يعني دو بيت اللي هما تيتعانقوا اولا مع بعضياتهم باش كيدفئوا بعضياتهم. alors si vous avez donc Antigone non je voudrais seulement que tu remettes une lettre à quelqu'un que je serai quand je serai morte. Antigone قالت لي لا والو انا بغيتك غير تعطي واحد الرساله لواحد الشخص ملي نموت. شنو السؤال ديالك؟ انا هايله كتبيه ما بانش ليا.
Antigone. Alors le gars, comment ça, une lettre, قال لها كيفاش رسالة Antigone, une lettre que j'écrirai. Antigone قالت لي واحد الرسالة اللي أنا غادي نكتبها. Le gars, ah ça non, pas d'histoire. Le garde قال لها لا ما يمكنش pas d'histoire, ما يمكنش une lettre quand vous y allez vous je risquerai gros. دونك قال لها ما يمكنش نكتب رساله انت راكي غادي تمشي بحالك غتموتي وانا جو ريسكوري غرو سافي دير كوا جو ريسكوري غرو يعني انا راه غادي نمشي فيها جو ريسكوري غرو يعني غادي نخاطر براسي نخاطر اللعب كبير بهذا القصد هذا نمشي فيها موا ا سو بتي جو لا يعني غنمشي فيها في هاد اللعبه هادي اونتيغون جو te donnerai cet anneau si tu acceptes قالت لي غادي نعطيك هاد الخاتم الا بغيتي كتبوا عندكم انو هو خاتم انو هو خاتم نهيله ما عرفتش اش من ميتافور كتهضري عليها واش كتهضري على لا ميتافور دي بيت واش كتهضري على لي بيت لا دراري لا دراري لا غتمرضوا راسكم بهالطريقه هذه صافي قلنا بانها باراليليزم صافي باراليليزم حيت عاوتاني الا باش نفسر لك الا ولا عندك عاوتاني واحد البعد ديال النظر بعيد وبعيد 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 بزاف تقدر عاوتاني تخرج على راسك حيت الا جينا حنا نهضروا على لي ميتافور راه اي حاجه راه في كل كلمه تذكر اي شخصيه راه ميتافور على هذا القبال فهمتوني الدراري فهمتي دونك ميتافور باش نكونوا واضحين ميتافور هي فاش كتكون جمله وحده فيها ميتافور والجمله الثانيه نفرض الجمله اللي عاوتاني اللي من راه فيها ميتافور هذه كنطلقوا عليها اون ميتافور فيلي يعني المره الاولى كتكون ميتافور هذه ميتافور عاديه ولا كانت عاوتاني حدا اخرى عاوتاني ميتافور اخرى في الجمله الثانيه هذه كنطلقوا عليها اون ميتافور فيلي شنو هي ميتافور فيلي يعني ان سويت دو ميتافور يعني واحد المتتاليه ديال لي ميتافور فوالا اما هنايا باش ما نبقاوش نمرضوا راسنا فهمتكم انا شنو باغي نقولوا داكوغ ولكن باش ما نبقاوش نمرضوا راسنا هنا parallélisme فباش نبقاوش نمرضوا راسنا او طومبو او لينيبسيال او ما دومور سوتيرين داكوغ غتقولوا لي بان طومبو شبهاتو يعني بداك الحفره اللي غادي يدفن فيها لينيبسيال شبهاتو بداك الحفره اللي غادي يدفن فيها او دومور سوتيرين شبهاتو بداك الحفره اللي غادي يدفن فيها داكوغ ولكن باش ما نمرضوش راسنا هنا اكثر هنايا باراليليزم حيت هنايا الى روبري لا ستركتور سانتاكسيك ديال طومبو عاودتها بلينيبسيال وعاودتها بدومور سوتيرين دونك هنايا باراليليزم داكوغ يعني الارجحيه كاينه الباراليليزم هنايا داكوغ اما اللي جينا نهضروا على ميتافور راه اي كلمه ذكرات هنايا نقدروا نعطيوها ميتافور واش واضح مزيان مازال بيت متفق معاك بيت راها ميتافور دونك باش ما تصحاب لكم لا تنخربق عليكم ولا شي حاجه ما بغيتكمش نتوما تدوخوا داكوغ في اخباركم راه كاينين دي فيغور دو ستيل كاينين دي فراز هنايا راه يقدروا اصلا ما يتحطوش اصلا باش تكونوا واضحين يقدروا ما يتحطوش لان غيحطوا لكم غير داكشي اللي باين فوالا بحال مثلا بحال هاد اوطومبو او لينيبسيال او ما دو مورسو راه كتبتو لهم باراليزم راه صحيحه ماشي كيفاش الا بغيتي تزيد على ميتافور زيدها شغل كذاك زياده من عندك وصافي اما هي ضروري خصك تحط باراليزم نفرض حطيتي العكس حطيتي ميتافور ما حطيتيش باراليزم اعتبرك غلطه باش تكونوا واضحين الدراري داكوغ دونك حنا تنجردوا لي فيغور دو ستيل اللي هما باينين واللي هما واضحين دونك انا ما بغيتكمش غير تدوخوا ماشي كيفاش ما بغيتش نتعمقوا اكثر اصلا انتيغون ماشي ان بيس تياترال اللي هي ضروري خصك تعمق فيها بزاف قلت لكم خصك تعمق غير في الشخصيات تعمق فيهم اما شنو هي الحاجه اللي خصك تعمق فيها وعطي معاها بزاف هي لو ديرنيي جور دان كونداني هذيك متفق معاك خاصنا نتعمقوا فيها il faut être profond ou profond alors تبع معايا لو غارد كوا دو بيت قال لها كيفاش دو بيت قالت ليه دي بيت اللي تيتعانقوا مع بعضياتهم فوالا بور سو فير شو يعني باش يدفئوا بعضياتهم جو سوي توت سول قالت لي انا وحيده لو غارد si vous avez besoin de quelque chose c'est différent je peux appeler قال لها الا كانت خاصك شي حاجه مختلفه راه يمكن ليا نعيط عليهم يشوفوا مالك قالت لي non je voudrais seulement que tu remettes une lettre à quelqu'un quand je serai morte قالت لي انا tout simplement بغيتك تعطي واحد رساله لواحد الشخص فاش نموت
لو غارد كومونس اون ليتر قال لها كيفاش رساله ما يمكنش انتيغون اون ليتر كو جيكريغي قالت ليه الرساله اللي غادي نكتبها انا لو غارد سا نو با ديسوار قال لها لا ما يمكنش رساله كون فوزي الي انت غادي تمشي بحالك من هنايا وانا جو ريسكوري غرو يعني وهنا غادي نمشي فيها موا ا سو بتي جو لا يعني غنمشي فيها في هاد اللعبه هادي انتيغون جو تو دونغي سيت انو سي تو اكسبت انا غنعطيك هاد الخاتم هذا كتبوا عندكم انو هو خاتم غنعطيك هاد الخاتم هذا الا قبلتي لو غار سي دولور هنا طمع ها هو بان عليه طمع الجشع ديالو سي دولور قال ليها واش هذا ذهب سي دولور انتيغون وي سي دولور انتيغون قالت ليه راه ذهب لو غار فو كومبروني سي اون me fouille moi c'est le conseil de guerre cela vaut égal à vous قال ليها واش كتفهمي راه الا مشاو تقلبوني فوالا مشاو تقلبوني يعني لقاو عندي زعما الخاتم لقاو عندي زعما هذا الخاتم وهذه الرساله هذه زعما ديالك cela vous est égal à vous يعني هادشي cela vous est égal يعني انت غتخرجي من هذا السوق هذا فوالا وانا غادي نمشي فيها فهمتي il regarde encore la bague مازال بقى كيشوف هذاك لا باغ لا باغ هو السينونيم ديال لانو راكم عارفين هما البنات لا باغ هو السينونيم ديال l'anneau, d'accord, la bague ou le khatam. Il regarde encore la bague. Ce que je peux, si vous voulez, c'est écrire sur mon carnet ce que vous auriez voulu dire. قال لها هذاك هادشي اللي يمكن ليا ندير وي ماغوري si vous avez une question posez-la maintenant. عندك شي سؤال طرحيه. Ce que je peux قال لها هذاك الشيء اللي يمكن ليا ندير الا بغيتي هو انك تكتبي في الكارني ديالي تكتبي داك الرساله ديالك في الكارني ديالي سو كو فو زوريي فولو دير هذاك الشيء اللي باغيه تقولي كتبي في الكارني ديالي ابخي جاغاشخي لا باج من وراها جاغاشخي لا باج غادي نقطع هذيك الورقه اللي كتبتي فيها دو مون اكريتور غادي نكتب بالخط ديالي انا ماشي انت لا تكتبي بالخط ديالي انا اللي نكتب سو ني با باغاي يعني حيت الخط ديالي ما كي سو ني با باغاي يعني او فوتر يعني ما كيتشابهش مع الخط ديالك نتيا انتيغون ا لي زيو فيرمي انتيغون عينيها تيبانو عينيها مسدودين ال ميرمور افيك ان بوفر ريكتوس طون اكريتور قالت ليه الكتابه ديالك elle a un petit frisson c'est trop laid tout cela tout est trop laid قالت ليه هادشي قبيح هادشي كله قبيح فوالا طلع ليه الدم لو غارد فيكسي في مين دو روندر لا باغ لو غارد ضرب الناقص و تيبين ليها بلا بحال باغي يرد ليها لا باغ ديالها الخاتم ديالها باغي يرد ليها الخاتم ديالها vous savez si vous ne voulez pas moi قال ليها لو غارد قال ليها واش الا ما كنتيش باغا يلا ما كملش هو الهضره ديالو غتجاوبو انتيغون قالت لي سي غارد لا باغ ايكري قالت لي صافي احتفظ بالخاتم وكتب مي في فيت ولكن بزربه طلق راسك j'ai peur que nous n'ayons plus le temps écris mon chéri قالت ليه رانا خايفه باننا ما يكونش عندنا الوقت écris mon chéri كتب mon chéri عزيزي le garde qui a pris son carnet et sus sa mine le garde خدا الكارني ديالو et sus sa mine sus هو حيت هما كانش عندهم ستيلو في داك الوقيته كان عندهم داك الحبر دار الحبر في اللسان ديالو باش الحبر يولي جاري واحد شويه ويقدر يكتب سي بور فوتر بون امي قال لها واش هادشي هذا على ود الصديق ديالك ياك انت كيقولها يعني بواحد الطريقه هزليه بتنساوش سي لو روجيستر كوميك انتيغون مون شيري جو فولو مورير et tu ne vas peut-être plus m'aimer انتيغون يعني قالت عزيزي انا غادي نموت et tu ne vas peut-être plus m'aimer وما يمكنش لك تعاود تبقى وما يمكنش لك تبقى كتبغيني Le garde répète lentement de sa grosse voix en écrivant. Le garde عاود هادشي اللي قالت أنتيغون بداك ببطء وبداك الصوت ديالو الغليظ. Mon chéri, je voulais mourir et tu ne vas peut-être plus m'aimer. عزيزي أنا غادي نموت وما غاديش يمكن لك تبقى تبغيني. Voilà. Antigone, et Créon avait raison, c'est terrible. وكريون كان عنده الصح سي تيريبل راه هادشي مروع لاحظتوا هنايا غتكون بحال تنادم مع الحال في واحد الكلمه تنادم مع الحال قالت كريون راه عنده الصح
وهذا الشيء سي تيريبل، راه مروع. يعني الفكره ديال انك تموت ويطرى لك هذا الشيء راه مروع، لاحظتوا؟ ولكن واخا هكاك غادي تراجع على هذه الهضره اللي قالت. Maintenant, à côté de cet homme, أنا دابا حدا هذا الراجل هذا، j'en sais plus pourquoi je meurs. أنا حدا هذا الراجل هذا ما عارفاش أصلا علاش تنموت، علاش تنموت. À votre avis, pourquoi Antigone a dit cette phrase, a exprimé cette phrase, a exprimé cette réplique. Elle ne sait pas pourquoi il meurt. ما عارفاش راسها علاش تتموت، علاش تتموت. نوقفوا على هذه الكلمة هذه. J'en sais plus pourquoi je meurs. أنا ما عارفاش راسي علاش تنموت. Pourquoi elle a dit tout d'un coup cette phrase, cette expression. J'en sais plus pourquoi je meurs. J'ai peur. أنا ما عارفاش راسي علاش كنموت. أنا خايفة. علاش عارفاش راسي أصلا علاش غنموت. J'ai peur. جاوبوني على هذا السؤال هذا. واللي جاوبني برافو عليه معلم. يلا تلقوا راسكم جاوبوني على هذا السؤال هذا. علاش أنتيغون قالت هذا الإكسبرسيون هذا؟ علاش؟ Pourquoi je meurs. ما أنا ما عارفاش راسي علاش كنموت. هي دارت التفعيل كامل وما عارفاش راسها علاش كنموت. كيفاش؟ جاوبوني. يلا جاوبوني. بغيت كلشي يجاوب. تلقوا راسكم. يلا كنتسنى الجواب ديالكم. سلبيو الدراري. يلا سربيو تلقوا جاوبوا في انتظار الاجابه ديالكم. غادي نكمل. لو غارد كي بين سور سا ديكتي كريون افي ريزون سي تيريبل. لو غارد كتب داك الهضره اللي قالت كريون افي ريزون سي تيريبل. كريون كان عنده الصح سي تيريبل. هادشي مروع. انتيغون او ايمون نوتر بوتي غارسون يعني aimant ولدنا الصغير. Je le comprends seulement maintenant combien c'était simple de vivre. أنا فاهمة دابا شحال كانت سهلة أنك تعيش. Le garde s'arrête et dites vous allez trop vite. Le garde قال لها انتيا قال لها راكي غادا بالزربة بالزربة تتزربي عليا دغيا تتزربي عليا دغيا. نهيلة قالت يعني ما عرفاش راسها علاش كتموت حيت هي دارت لو دوفوار فراترنيل ديالها. حيت هي دارت يعني داك الواجب الاخوي ديالها. فوالا داك الواجب اللي كان خصها ديرو مع الاخ ديالها. في نظركم واش بصح؟ واش على ود هادشي قالت على ود هادشي elle ne sait pas pourquoi elle meurt. ما عرفاش واش على ود هادشي هي قالت بانني ما عرفاش علاش كنموت. واش في نظركم على ود هادشي؟ جاوبوني دغيا في لي كومونتير. سلبي. Alors, Antigone, oh aimant, notre petit garçon, je le comprends seulement maintenant combien c'était simple de vivre. Le garde s'arrête. Le garde حبس قال لها بشويه عليا راه كي كتزربي عليا في الكتابه ديالك يعني في الديكتي ديالك كتزربي عليا في الديكتي ديالك. Comment voulez-vous que j'écrive؟ قال لها كيفاش بغيتيني نكتب؟ Il faut le temps tout de même. Il faut le temps tout de même. ما شفتش ما العجب حسنا ما طلعش عندي الجواب ديالك والله عجاب. طلعش عندي الجواب ديالك. اخر حاجه قلتي استاذ ميتافور حيت شبه طومبو تخو سي سا. هادشي اللي طالع اخر حاجه كاتبه استاذ راه جاوبتك صافي ما طلعش سميتو ديالك. ما عليناش. جو بونس تا ان بروبليم سور انستغرام. il faut la fixer. Alors قلنا لو غارد s'arrête dites vous allez trop vite. قال لها راكي كتملي عليا بالزربه. فوالا. Comment voulez-vous que j'écrive؟ كيفاش بغيتيني نكتب؟ Il faut le temps tout de même. راه خاص الوقت باش نكتب. Antigone où en étais-tu؟ Antigone قالت لي فين حبستي فين بقيتي؟ Le garde se relit. عاود قرا عليها se relit تيقرا. C'est terrible maintenant à côté de cet homme. يعني قال لها راه حبست انا هنا. فهمتي؟ Antigone j'en sais plus pourquoi je meurs. Antigone قالت لي كتب j'en sais plus pourquoi je meurs. أنا ما عارفاش علاش تنموت. فوالا أنا ما عارفاش علاش تنموت. أنا غنجاوبكم على هذا السؤال هذا. لا ما عرفتوش علاش. فوالا. سي با هنايا أصلا هي كانت عارفة من المرة الأولى راها غتموت على أكوز دان دوفوار فراترنيل بسبب واحد الواجب يعني أخوي. فوالا باش تفرخوها سي ان دوفوار فراترنيل. فوالا. كانت عارفه من الاول علاش غتموت. مي دابا ما بقاتش عارفه راسها اصلا علاش غتموت. بقاتش عارفه راسها.
علاش مابقاش عارفه راسها علاش تموت. نوبليي با لا ماليديكسيون دوديب سون بير، لا ماليديكسيون لوراكل دوديب، فاش وقت الاب ديالو وفاش الى كوشي افيك سا مير، فوالا فاش ولد من تزوج بالام ديالو ولد منها، يعني هذيك سيت اون ماليديكسيون، راها لعنه. فهمتي كيفاش؟ ما تنساش بان اوديب يعني قتل الاب ديالو وتزوج بالام ديالو وما كانش عارف بان هذاك اللي قتلو راه اب ديالو، ما كانش عارف بان الام ديالو هذيك اللي تزوج بها راه الام ديالو ولد منها 4 ديال الدراري. دونك هو ما كانش عارف هذا الشيء هذا كامل. دونك هي سيت اون ماليديكسيون. واحد لوغاك المره الاولى واحد الكاهن قال لهم راه الا مشات اوديب قتل باه فوالا راه غتولي لعنه على عائلتكم كامله، واللعنه اللي نازله على عائلتهم هو ان كل شيء تيموت وما عارفش راسو بطبيعه الحال علاش تيموت. هذا هو الجواب على هذا الشيء. سي كوز دو لا ماليديكسيون، سبب اللعنه. يلا يعني لا ماليديكسيون دوديب، كتبوا لا ماليديكسيون دوديب، سببها هي اللعنه. يعني بحال شي واحد مسحور تيدير واحد الحاجه وما عارف راسو اصلا علاش كيديرها. فوالا ملي تيوقف بحال مثلا واحد باغي ينتحر هو مسحور، يلا تيبغي ينتحر تيقول انا اصلا علاش باغي ننتحر، شنو واقع لي انا اصلا علاش باغي، عاد تيبدا يفيق واحد شويه بشويه. دونك هي بحال اونتيغون مسحوره، يعني هي الي بحال نقولوا فاسيني بار لا ماليديكسيون دو سون بير اوديب. شنو واضح مزيان؟ يعني هي مسحوره يعني تحت تاثير الى انفلونسي سو لا ماليديكسيون دوديب، راه هي متاثره يعني تحت تاثير اللعنه ديال الاب ديالها اوديب. بالنسبه حسنا ما فهمتيش انا راه فسرت لكم ديك النهاريات، قلت لكم بان انا نعاودوا الاستنتاج من الاول. دونك اوديب بيان سور تحققت النبوءه ديال ان اوديب غادي يقتل الاب ديالو. ملي تحققت سافو ولات لعنه، راها ولات كتسمى لعنه، يعني تحققت سافو ولات اون ماليديكسيون. ونوراها اكتشف بان تزوج هذيك راه الام ديالو اللي تزوج بها، ولد منها إسمان، ولد منها أنتيغون، ولد منها بولينيس، ولد منها إثيوكل. فوالا شنو وقع ما بين بولينيس؟ شنو وقع من وراها؟ أوديب مات، توفى مات، مصير ديالو كان في الأخير هو الموت. إلي شاسي بار سون بوبل، جرى عليه الشعب ديالو. ها هي النقطة، ها الموت. مات ليه الأب ديالو، مات ليه عاوتاني الزوجة ديالو اللي هي الأم ديالو، انتحرات فاش عرفت بأنها مزوجة بولدها. فوالا عاوتاني كذلك أوديب فاش عرف بانه مزوج بالام ديالو وولد منها 4 جوج بنات وجوج دراري، قتل راسو حتى هو، او ماشي قتل راسو مي بحال نقولوا جبد عينيه. فوالا جبد عينيه، من وراها توفى بطبيعه الحال، توفى بالحسره على هذا الشيء هذا. ومن وراها ايثيوكل وبولينيس دابزوا على الحكم، تقاتلوا على الحكم. فوالا تقاتلوا على الحكم، وفي الاخر ايثيوكل وبولينيس قتلوا بعضياتهم. دابا أنتيغون حتى هي راها غادي تموت، واش فهمتيو؟ حتى هي غادي تموت، غادا باغا تموت، ولكن ما عرفاش راسها اصلا علاش غادي تموت. يعني هو في اخر المطاف السلاله يعني لا غاس دوديب كلها غادي تموت، يعني اللعن نازله عليها لعنه ديال الموت، لا ماليديكسيون دو لا مور. فوالا كلشي غادي يموت. صافي واضح، فسرت لكم مزيان باش نكونوا واضحين. دونك نكملوا. Alors Nouhaila, elle a commenté, on peut dire qu'elle se demande s'il a raison de braver la loi de Créon et faire les sépultures funérailles à Polynice. Donc Nouhaila, non, c'est pas un argument auquel on peut s'appuyer. يعني ماشي واحد الارغيمون اللي يمكن لنا يعني نمشيو عليه، ماشي ارغيمون يعني ما هو عندك الصح ولكن ماشي ارغيمون اللي هو يعني اللي يمكن لنا حنا نتعلقوا به باش نعرفوا السبب ديال الموت ديالو. واصلا راه كريون في لاسين ديالو، يعني لاسين ما بين كريون وانتيغون. كريون سول انتيغون قال لها على ود شكون كديري هادشي؟ قال لها يعني على ودي. فوالا فهمتي كيفاش؟ ما بقاتش المره الاولى كانت كتقول لهم على ود بولينيس، دابا ولات على ودي. دابا في الاخر بقاتش كتقول على ودي انا، ولات كتقول انا ما عرفاش اصلا علاش تنموت. فوالا راه باين الفيلم واضح. دونك سي ا كوز دو لا ماليديكسيون دو ديب، سي اون ماليديكسيون
de la mort. يعني ديال الموت. تبقى معايا. Alors, regarde, écrit 600 mine. Le garde تيكتب هو يعني 600 mine. Voilà, فوالا تيدير داك الحبر في الراس ديال الحبر ديال القلم الحبر ديالو في الفم ديالو باش يولي كيكتب ليه. J'en sais plus pourquoi je meurs. انا ما عارفاش علاش تنموت. On sait jamais pourquoi on meurt. Le garde جاوبها بكل هزليه قال لها On sait jamais pourquoi on meurt. احنا ما عارفينش اصلا علاش تنموتوا. Antigone continue. Antigone مازال مستمره. J'ai peur. Elle s'arrête, elle se dresse soudain. Antigone قالت أنا خايفة. Elle s'arrête, elle se dresse soudain. حبسات, elle se dresse soudain. Non, raille tout cela. قالت ليه صافي محي هادشي كله. محي هادشي كله. Voilà, محي هادشي كله. Il vaut mieux que jamais personne ne le sache. قالت ليه من الأحسن حتى حد ما يعرف هادشي هذا. C'est comme s'il devait me voir nu et me toucher quand je serai morte. Mais seulement, pardon. قالت ليه دير ضرب على هادشي كله وكتب فقط pardon, سمح لي. Le gars. Alors je raille la fin et je mets pardon à la place. قال لها إذا نمحي هادشي الآخر وندير بلاصة هادشي pardon. Voilà. Antigone, oui pardon mon chéri, sans la petite Antigone vous auriez tous été bien tranquilles. قالت ليه كتب باردون عزيزي يعني سامحني يا عزيزي يعني بدون أنتيغون الصغيرة غادي تكونوا كلكم بخير tranquille. Voilà, je t'aime يعني تنبغيك. Le gars, sans la petite Antigone vous auriez tous été bien tranquille. Je t'aime. C'est tout. قال لها صافي c'est tout هادشي اللي باغا تكتبي. Antigone, oui c'est tout. قالت ليه صافي هادشي اللي باغا نكتب. Le gars, c'est une drôle de lettre. قال لها هاد الرسالة عجيبة واحد شوية. Antigone, oui c'est une drôle de lettre. قالت ليه راها رسالة عجيبة. Le garde, et c'est à qui qu'elle est adressée. قال لها ولمن باغا تصيفط هاد الرسالة لمن باغا تعطيها. قالت à ce moment la porte s'ouvre. فهاد اللحظة هادي الباب تحلات. Les autres gardes paraissent. Les gardes الآخرين بانوا. Antigone se lève. Antigone ناضت. Les regarde le premier garde qui s'est dressé derrière elle. جا واحد le garde اللي جا من وراها. Il empoche la bague et rend le carnet. يعني هاد le garde هذا هز داك la bague و voilà il empoche la bague يعني فين نقولوا la bague خشى في جيبو il empoche on peut le verbe empocher وخشى داك la bague في الجيب ديالو et range le carnet وجمع الكارني. L'air important, il voit le regard d'Antigone. بقى كيشوف النظرة ديال أنتيغون. Il gueule pour se donner une contenance. فوالا بقى تيهضر زعما تيدير بأنه راه هو تيدير خدمته باش يعطيو يعني الأنتيغون une contenance. عقلين على contenance هو يعني حكم. راكم شرحتها لكم في لو ديرني جون كونداني. لو غارد allez pas d'histoire. لو غارد قال لها سربي pas d'histoire. Antigone a un pauvre sourire. Antigone عندها واحد الابتسامة مسكينة. Voilà. Elle baisse la tête. حضرت راسها. Elle s'en va sans un mot. مشات بلا ما تقول حتى شي كلمة. Et les autres gardes ils sortent tous. والحراس الآخرين خرجوا كاملين. Le cœur جا دابا. دونك كنعطيكم la situation du passage ديال هاد la scène هادي. كتبوا لا سيتياسيون دو باساج ديال هاد لا سين هادي ما بين اللي كانت ما بين لو غارد و أنتيغون. كتبوا معايا لا سين سو سيتو. كتبوا معايا لا سين سو سيتو la scène se situe juste après la scène se situe juste après. كتبوا معايا باش كلكم معايا ولا لا. Je te regarde. La scène se situe juste après la reproche du cœur. La scène se situe
juste après la reproche du cœur à Crayon de laisser aimant touché à mort. Ensuite, Antigone va demander aux gardes d'écrire sa lettre d'adieu aux gardes d'écrire sa lettre d'adieu à aimant. Voilà, la scène se situe juste après la reproche du cœur à Crayon de laisser aimant touché à mort. Ensuite, Antigone va demander aux gardes d'écrire sa lettre d'adieu à aimant. يعني la scène كتمركز ليا من وراء المعاتبه ديال الضمير الكريون حيت خلى aimant touché à mort يعني خلى aimant هو يعني في عتبه ديال الموت. Ensuite, Antigone va demander au garde d'écrire sa lettre d'adieu à aimant. من وراها Antigone غادي تطلب من لو غارد باش انه يكتب لها الرساله ديال الوداع يعني الرساله ديال الوداع لl'aimant. Voilà, هذه هي situation de passage. Alors, on deuxième la scène suivante. يلا كتب شو؟ لا. Oui, si vous avez une question, posez-la. عندكم شي سؤال طرحوه. Donc هذه هي la situation du passage. Alors c'est terrible. Oui, Marori. Quelle est ta question? Alors, هنا donc غادي نكمل. Antigone a un pauvre sourire, elle baisse la tête, elle s'en va sans mot vers les autres gardes, ils sortent tous. Le corps entre soudain, le corps troule. فجأة, là c'est fini pour Antigone, donc هنا le corps تيلعب لنا الدور ديال سميتو ديال ديال هذاك لو بيرسوناج اللي جا المره الاولى. فوالا فاش قدم لينا الشخصيات يعني تيلعب لنا الدور ديال comme étant un narrateur يعني تيلعب لنا الدور ديال بحال الراوي او الحاكي هنايا يعني تيلعب لنا الدور يجو لو رول دان narrateur باش نكونوا واضحين يعني دان narrateur هو سي لو ميم بيرسوناج اللي جا المره الاولى فاش قدم لينا الشخصيات. هنا ما تيلعبش لنا الدور ديال الضمير لو سيب كونسونس ما كيلعبوش ليا هنايا باش نكونوا واضحين. مفهوم هاد المساله هادي ما تدوخوش الدراري داكوغ حيت كاينين مجموعه ديال الحوايج مخربقين في انتيغون تنحاول انني نوضحهم لكم. Alors le corps قال لا سي فيني بور انتيغون قال بان صافي راه انتيغون لا سي فيني بور انتيغون هنايا صافي الوداع بالنسبه لانتيغون راه سالينا بالنسبه لانتيغون يعني غتموت فوالا. وي نهيله هو البرولوج مي ما نطلقوش عليه البرولوج ما نسميش لو برولوج حيت قلنا لو برولوج كيتسمى غلط. لو برولوج هو مقدم هو داك الشخص اللي غادي يقدم او المقدمه ديال لا بياس تياترال واضح مزيان. اما هنا تيلعب لنا يعني هنا هو نفس الشخصيه اللي كانت برولوج
في البداية ديال لا سين هي نفسها، شكون واضحين، ماشي ضمير، شكون واضحين، هي نفسها، فهمتي؟ هنا تيلعب ليا الدور ديال الراوي، فوالا الراوي هو راه المره الاولى في لا سين كان كيلعب ليا الدور ديال لو برولوج، سي ان برولوج وفي نفس الوقت سي ان ناراتور. هنا ميمكنش تو سامبلومون نطلقوا عليه الاسم ديال البرولوج، فوالا هو النيت، ولكن ميمكنش نطلقوا عليه لو برولوج، نطلقوا عليه سامبلومون ان ناراتور، حيت الا قلنا ليه لو برولوج بحال تيقدم ليا بحال مقدمه ديال المسرحيه، راه واضح شنو بغيت نقصد لكم. مي هو سي لوي ميم نفس الشخصيه. الوغ là c'est fini pour Antigone. هنا كلشي سهله بالنسبه لأنتيغون. Maintenant le tour de Créon approche. دابا الدور ديال Créon قرب. Il va falloir qu'ils y passent tous. كلهم خاصهم يدوزوا. Le messager d'abord يجي le messager fait éruption. Créon. Le messager قطع الهضره ديال لو كور و ناض كيغوت لا رين. او لا رين بقى تيقول الملكه فين هي الملكه. لو كور que lui veux-tu قال ليه لو كور قال اشنو بغيتي من الملكه. qu'as-tu à lui apprendre شنو بغيتي تقول ليها. لو ميساجي هو المرسول بطبيعه الحال. قال une terrible nouvelle on venait de jeter Antigone dans son trou. قال ليه واحد الخبر مروع راه يلاه لاحو أنتيغون في داك الحفره ديالها. On n'avait pas encore fini de rouler les derniers blocs de pierre lorsque Créon et tout ce qui l'entoure entendent des plaintes qui sortent soudain du tombeau. قال لي يلاه لاحو أنتيغون في الحفره ديالها ومازال ما ساليناش بالترميم، ساليناش اننا تلوحوا الحجر فوق داك الحفره ديالها، فوق داك القبر ديالها، وشي شويه تيسمعوا دي بلانت هي شكايه، اون بلانت هي شكايه، مي بغا يقصد دي بلانت هو انين يعني الغوات، يعني دي كري خارجين من داك القبر. فوالا chacun se tait et écoute. Oui, elle est enterrée vivante, mais c'est pas sa cause de mort. تقولوا هاد المساله شحال من واحد غادي يدوخ الدراري، سي با سا كوز دو سا مور، ماشي السبب ديال الموت ديال الدراري، شكون واضحين؟ ماشي السبب ديال الموت ديالها، هي تدفنات حيه مي ماشي بسبب حيت دفنات حيه غادي تموت، السبب هانتوما تعرفوا دابا. الوغ chacun se fait tait et écoute car ce n'est pas la voix d'Antigone. كلشي تيسمع وحيت ما كانش الصوت ديال أنتيغون. C'est une plainte nouvelle qui sort des profondeurs du trou. يا واحد الغوات جديد اللي خارج من اعماق ديال هاد الحفره هادي. Tu regardes Créon, كلشي بقى كيشوف في Créon et lui qui a deviné le premier وهو الاول عرف شكون هو اللي تيغوت. بيان سور وقال راكم عرفتوا شكون اللي كيغوت في الحفره حيت ماشي أنتيغون، واحد اخر اللي تيغوت. lui qui sait déjà avant tous les autres هو اللي عارف قبل من الاخرين. hurle soudain comme un fou، شي شويه ناض كيغوت بحال شي حمق. enlevez les pierres، قال لهم حيدوا داك الصخور. enlevez les pierres، حيدوا داك الصخور. les esclaves se jettent sur le bloc entassé، يعني دوك les esclaves هما العبيد تلاحوا على دوك لي بلوك دوك الصخور حيدوهم. et parmi eux le roi، وتا الملك تا هو براسو حيد داك الصخور. le roi Sion dans les mains signe يعني لو روا سيون و لي مان سين، يعني لي مان سين يعني تدريف، يعني بحال نقولوا عرقانه بهذا القصد هذا. لي بيير بوج enfin et le plus mince se glisse dans l'ouverture، يعني هذوك لي بيير دوك الصخور تحركوا enfin et les plus minces se glissent dans l'ouverture. أنتيغون اي او فون، في الاخر فاش حلوا داك القبر لقاو بان أنتيغون او فون دو لا طومب، يعني أنتيغون يعني في الداخل ديال لا طومب هو القبر باش نكونوا واضحين. pendu au fils de sa ceinture، يعني pendu يعني مقجوجه. pendu c'est le verbe pendre يعني مقجوجه. نكتب لكم pendre ça veut dire مقجوجه. pendre باش نكونوا واضحين pendre. alors لقاو أنتيغون alors فين كنا وصلنا. أنتيغون est au fond de la tombe pendu au fil de sa ceinture. أنتيغون لقاوها في التحت ديال القبر قاجه راسها بالخيوطه ديال الصمطه ديالها، خيوطه ديال الصمطه ديالها.
دي fils bleus يعني خيوطة زرقين دي fils verts خيوطة خضرين دي fils rouges خيوطة حمرين qui lui font comme un collier d'enfant اللي هما ملويين على عنقها يعني قاجة راسهم بها بحال يعني بحال ان كوليي بحال واحد الكوليي واحد العقد فهمتي كيفاش ديال الطفل الصغير aimant à genoux qui la tient dans ses bras et gémit و aimant اللي هو يعني هزها يعني في درعانه et gémit يعني يئن يعني تيغوت c'est le verbe gémir c'est un verbe du deuxième groupe انا كتبتو لكم gémir voilà. Le visage enfoui dans sa robe, on bouge un bloc encore et crayon peut enfin descendre. حيدنا واحد لو بلوك هو بحال نقولوا داك الصخره اللي كتحجز ليا داك التراب باش ما يطيحش يعني على الميت. On bouge un bloc حيدنا واحد البلوك وشي شويه كريون قدر باش انه يهبط يعني في داك القبر. On voit ses cheveux blancs dans l'ombre au fond du trou. Il essaie de relever aimant. تنشوفوا بأن الشعر ديال ايمون بيض dans l'ombre يعني في الظلام. On bouge un blanc. Alors, il essaie de relever aimant. حاول باش أنه يعني يطلع يعني يجبد aimant. On a un champ lexical de la mort. Pour découvrir ça, écrivez les mots qui ont mis en rapport avec le champ lexical de la mort. كتب لي الكلمات اللي هما عندهم علاقه بالو champ lexical de la mort كتبهم لي كاملين هنايا كلشي كتب الكلمات اللي طلعهم عندهم علاقه بالموت يعني بلا مور فهاد لا ريبليك هادي حطها هنايا داكوغ حتى الاخر ونجردوا هادشي دابا تبعوا معايا باش تفهموا الطريقه كيفاش مات ايمون حيت ايمون غادي يموت وكيفاش ماتت أنتيغون. Alors Antigone est au fond de la tombe pendue donc هذه قلتها. On voit ses cheveux blancs dans l'ombre كنشوفوا الشعر يعني ديال الكريون بيض في هاد l'ombre يعني في الظلام au fond du trou يعني في العمق ديال هاد الحفره هذه. Il essaie de relever aimant حاول باش انه يرفع aimant et le sait plus تيترجى ولده aimant ne l'entend pas aimant ما كيسمعش ليه puis soudain il se dresse من وراها ناض se dresse حقا سودريس دريسي هو تلبس سودريس هو ناض زعما شي واحد ناض لو فيرب سينونيم ديالو هو لو فيرب سو لوفي داكور. لي زيو نوار عيني كحلين فوالا. il n'a jamais tant ressemblé au petit garçon d'autrefois وما عمرو وما كانش كيشبه لذاك الطفل ديال شحال هذا يعني تبدل ولا واحد الانسان اخر. Il regarde son père sans rien dire. راك يشوف الاب ديالو بلا ما يقول والو. Une minute من وراء دقيقة et tout un coup ويعني وفجأة il lui crache au visage من وراها تفل على الاب ديالو يعني aimant crache au visage de son père يعني من وراها crayon aimant تفل حاشاكم على الاب ديالو فوالا. il tire son épée وجبد السيف ديال الاب ديالو فوالا جبد السيف ديال الاب ديالو. Crayon a bondi hors de portée. Alors aimant le regarde avec ses yeux d'enfant. aimant بقى كيشوف الاب ديالو بداك الاعين ديال الطفل. lourd de mépris تقالين بالحقد lourd de mépris تقالين بالحقد فوالا تقالين بالحقد. Et Crayon ne peut pas éviter ce regard comme la lame. وكريون ما كانش قادر باش انه يتجنب هاد النظره اللي كانت دايره بحال لا لام. شنو هي لا لام؟ هي الشفره. لا لام هي الشفره يعني داك بحال شي داك الزيزواره تيكون عندها واحد الشفره او ماشي الشفره الشفره ما كيفاش نقولها انا داك البلاصه اللي حاده في الموس او اللي حاده في شي جنويه ولا اللي حاده في شي زيزواره كنسميوها لا لام هي داك البلاصه اللي كتكون حاده في الاخر. اي حاجه كي سير ا كوبي يعني اي حاجه كتصلح لينا اننا نقطعوا بها ديك البلاصه الماضيه ديالها كنسميوها لا لام. واضح مزيان فوالا. دونك هي نهيله كتبت لكم لو شون لكسيكال دو لا مور. كاين طومبو اللي هو القبر كاين طومب اللي هو النيت هو القبر
بوندغ يعني فوالا لو فيت انك تقج راسك. ايبي يعني فوالا ليبي هو سميتو سيف. اوكي تري بيان. Alors Aimant le regarde avec ses yeux d'enfant lourds et de mépris, et Crayon ne peut pas éviter ce regard comme la lame. Crayon ما كانش يمكن ليه انه هاد النظره هذه اللي كانت دايره بحال لا لام اللي كانت دايره بحال داك الشفره فوالا الماضيه. ايمون يعني كانت النظره ديال ايمون كانت ماضيه بزاف فوالا حاده بزاف. Aimant regarde ce vieil homme tremblant à l'autre bout de la caverne. Aimant كان كيشوف هذا الرجل هذا يعني الكبير في السن tremblant à l'autre bout de la caverne. كان كيترعد فوالا يعني كان كيترعد هنايا et sans rien dire بلا ما يقول والو. اذا كان الحاجه اللي بانت لك كاماغوري كومباريزون كتبي لنا لا فراز ديالها. الحاجه اللي بانت لك كاماغوري كومباريزون كتبي لنا لا فراز ديالها في كومونتير. Et sans rien dire, il se plonge l'épée dans le ventre. Alors Aimant شنو دار؟ بقى كيشوف الاب ديالو بداك النظره الثاقبه بداك النظره الحاده الماضيه ديالو يعني وكريون بقى كيتلعب بسبب هاد النظره هذه. ومن وراها ايمون اشنو دار؟ شد داك السيف ديال الاب ديالو اللي خدا من الاب ديالو وخشاه في الكرش ديالو. يعني il se plonge l'épée dans le ventre خشا السيف في الكرش ديالو يعني ايمون خشا السيف في الكرش ديالو. Il s'étend contre Antigone ou تلاح جيت Antigone l'embrassant dans une immense flaque rouge. L'embrassant يعني قبل يعني Antigone dans une immense flaque rouge. Voilà. Crayon entre avec son page. Crayon تدخل مع la page ديالو مع avec son page مع الحارس ديالو الملكي. Je les ai fait coucher l'un près de l'autre. Crayon قال بأنني رانا حطيتهم واحد حدا الآخر. Enfin elles sont lavées. Maintenant reposées, elles sont seulement un peu pâles. دابا كيبان عليهم بلا شاحبين مي سي كالم ولكن سي كالم يعني متهدنين يعني فوالا يعني الميت يكون متهدن يعني شاحب الوجه ومهدن ما تيدير حتى شي حركه. Deux amants au lendemain de la première nuit ils ont fini eux. يعني جوج ديال العشاق في بعد يعني في بعد غدا ديال الليله الاولى ديالهم ils ont fini سالاو يعني سالات القصه ديالهم. Le cœur pas toi Crayon, il te reste encore quelque chose à apprendre. قال لو كور هنا تيلعب دور بحال ديال الضمير. قال ليه ماشي نتا كريون مازال لك واحد الحاجه خصك ديرها. اوغيديس لا غين تا فام يعني اوغيديس يعني الملكه ديالك الزوجه ديالك. كريون une bonne femme parlant toujours de son jardin يعني واحد الزوجه رائعه اللي كتكلم ديما على الجرده ديالها. دو سي كونفيتور كتكلم ديما على لي كونفيتور ديالها داك المربى. دو سي تريكو داك التريكوات اللي كتصوب. دو سي زيترنيل تريكو بور لي بوفر بهذوك لي تريكو اللي كتصوبهم على ود الفقراء. الزوجه ديال كريون داك لي تريكو ما تنساوش بان من لا نوي دو نوس ما تنساوش بان الزوجة ديال كريون يعني tout au long de la pièce théâtrale elle était en train de tricoter يعني كانت tout simplement كتصيب كتنسج ما كانتش كدير والو يعني on peut la considérer en tant qu'un personnage marginal يعني واحد الشخصية هامشية شخصية اللي هي ما كتلعب حتى شي دور جالسة في بلاصتها ما كتحركش فوالا. دونك la première nuit oui très bien Noëlla. La première nuit la nuit de noces يعني الليلة الأولى ما بين جوج واحد العشاق كنسميوها la nuit de noces. Très bien. Alors c'est drôle comme les pauvres ont éternellement besoin de tricot يعني يا للعجب هاد المساكين هادو كانوا ديما في حاجة لهاد لي تريكو هاد لي تريكو ديال الآخر ديال هاد ديال سميتو هاد الزوجه ديال كريون. on dirait qu'ils n'ont besoin que de tricot. كان نقدروا نقولوا بانهم كانوا في حاجه فقط دي تريكو يعني كانت هي الزوجه ديال يعني اللي هي الزوجه ديال كريون كانت تو سامبلومون تدير
كتصوب غير دي تريكو كتتهلا في الناس فوالا كدير اعمال خيريه. لو كور لي بوفر دو تاب اورون فخوا قال بان المساكين الفقراء ديال تاب غادي يوليو تيحسوا بالبرد. سيتي فيغ في هاد الشتاء هذا كريون اون ابرونون لا مور دو سون فيس كريون فاش عرف الموت ديال الابن ديالو لا غين يعني اون ابرونون لا مور دو سون فيس ماشي لا غين ابوزي قال ليه بان فاش يعني الزوجه ديالك عرفت الموت ديال الابن ديالها يعني ايمون لا غين ابوزي سي زيغوي يعني شدات يعني لا غين شدات لي باري ديالها اللي كتنسج بهم sagement après avoir terminé son rang posément que tout ce qu'il fait. En apprenant la mort de son fils, la reine a posé ses aiguilles. يعني la reine حطت داك les aiguilles ديالها حطت داك les باري ديالها sagement بكل حكمة après avoir terminé son rang فسالت الدور ديالها posément comme tout ce qu'il fait un peu plus tranquillement peut-être que d'habitude. Et puis elle est passée dans sa chambre منورها مشات للغرفة ديالها sa chambre à l'odeur de lavande au petit naporon brodé et au cadre de peluche pour s'y couper la gorge. من وراها حتى هي انتحرات يعني الام ديال ايمو والزوجه ديال كريون انتحرات فاش عرفات الموت ديال الابن ديالها. ايمو انتحرات يعني elle a coupé la gorge. Couper la gorge ça veut dire elle a يعني étranglé sa gorge يعني elle a étranglé sa gorge يعني ذبحات يعني la gorge ديالها فاش سمعت الموت ديال الابن ديالها. Alors Crayon et elle est étendue maintenant sur un des petits lits jumeaux démodés à la même place où tu l'as vue jeune fille un soir. وراها محطوطة فوق واحد السرير بحال كيما شتيها أول مرة شابة في أول ليلة. Et avec le même sourire ومع نفس الابتسامة à peine un peu plus triste وهي شوية تيبان عليها حزينة. Et s'il n'y avait pas cette large tache rouge sur le linge autour de son cou on pourrait croire qu'elle dort. وكون ما كانش هذاك لا تاش ديال لي لانج sur les linges autour de son cou يعني ديك لاطاش ديال الدم ديال حيت هي قطع يعني ذبحات العنق ديالها كان يسحب من الله بالله غير ناعسه بحال كاع ما ميته. فوالا كريون elle aussi ils dorment tous حتى هي قال بانهم ناعسين كاملين. ils dorment tous renvoie à Antigone, Aimant et sa femme. Voilà, الزوجة ديالو كلهم ناعسين. La journée a été rude. قال ليه بأن اليوم كان صعيب. a été rude كان قاصح. Un temps il dit sourdement فجأة وفي واحد برهان الزمن قال cela doit être bon de dormir. يعني راه كان واحد اليوم شاق خاص ضروري على ود هادشي ارتاحوا. Voilà. Le cœur et tu es tout seul maintenant crayon. Le corps قال لي ودابا انت راك وحيد crayon tout seul oui قال لي oui انا بوحدي. Un silence il pose sa main sur l'épaule de son page حط اليد ديالو على الكتف ديال الحارس ديالو الملكي. بوتي قال ليه يعني بوتي داك الولد الصغير. لو باج قال ليه مسيو سيدي crayon je vais te dire à toi قال لي غادي نقول لك واحد الحاجه. ils ne savent pas هما راه ما عارفينهاش les autres الاخرين. on est là devant l'ouvrage on ne peut pourtant pas se croiser les bras. Ils disent que c'est une sale besogne mais si on la fait pas qui la fera. حنا كاملين قدامين هاد الناس هادو راه هما تيقولوا بانه هو c'est une sale besogne. شنو هي une sale besogne؟ واحد العمل une sale besogne واحد العمل مقرف واحد العمل مسخ. فهمتي هادشي زعما اللي دارو كريون فاش خلى يعني ايمون فاش خلى يعني كريون انتيغون تقبل الموت يعني تموت وايمون مشى تيجري من وراها هادشي المشاكل كلها يوقع. يعني قال بان تنظن بان الناس كاملين تيقولوا بان هذا كيتسمى عمل وسخ مني انا. هذا عمل وسخ مني انا مي سي اون لا في با ولكن الا ما درناش حنا هادشي هذا كي لا فوغا شكون اللي غادي يدير هادشي بلاصتنا. كل ما درتش انا هادشي هذا شكون اللي غادي يدير هادشي هذا بلاصتي. يعني هذا كيتسمى سي ان رول obligé que Crayon le joue.
يعني هو واحد الدور مجبر عليه كريون باش انه يديرو. فوالا فهمتي كيفاش يعني. دونك نكملو. لو باج قال لي جون سي با مسيو، قال لي انا ما عرفتش. كريون بيان سور tu ne sais pas، قال لي راه بطبيعه الحال راك ما عرفتش. tu en as de la chance، انت راه عندك الحظ. ce qu'il faudrait c'est ne jamais savoir. Il te tarde d'être grand toi. Le page oh oui monsieur، قال لي oui. Crayon tu es fou، قال لي واش تحمق petit. il faudrait ne jamais devenir grand، قال لي راه ما خصكش تكبر. l'heure sonne au loin et le murmure 5 heures. qu'est-ce que nous avons aujourd'hui à 5 heures. لاحظتوا معايا هنا كريون ماتلو الزوجه ديالو ماتلو الابن ديالو صافي تقبلها عادي فوالا. وتيقول وهنا الساعه صونات من بعيد وضربت الخمسه وقال لو باج ديالو قال ليه قول لي اشنو عندنا اليوم مع الخمسه، قول لي شنو عندنا اليوم مع الخمسه. يعني غادي يكمل المهام ديالو لي فونكسيون ديالو اون طون كان روا عادي فوالا بحال ما كاين حتى شي مشكل. فوالا ماتلو الابن ديالو الزوجه ديالو وعادي ما كاين حتى شي مشكل. كريون اي بيان سي نو افون كونساي. دونك ما تنساوش بان كريون انكارن لوتوريتي. كريون تيجسد ليا l'autorité, ça veut dire le truc, histoire d'être autoritaire. يعني كيفاش نقولوا l'autorité en arabe, ça veut dire سلطة، تمثل ليا السلطة. Voilà. Crayon, eh bien, si nous avons conseil petit, nous allons y aller. الدليل لهذا الشيء كريون قال لي كريون قال لو باج قال لي ولا كانت عندنا ان كونساي يعني اجتماع ولا شي حاجه خصنا نمشيو ليه. يعني الخدمه هي الاولى تيهمناش حنا هذا الشيء، ما كاينش عندناش الوقت باش نحزنوا، الخدمه هي الاولى. ils sortent crayon s'appuyant sur le page. خرجوا وكريون يعني متكئ على الحارس ديالو. لو كور سافونس، لو كور تقدم la scène. Et voilà, sans la petite Antigone, c'est vrai, ils auraient tous été bien tranquilles. Le corps قال تقدم وقال بلا أنتيغون كان يمكن لهم يكونوا كاملين عايشين في هناء وسرور. مي maintenant ولكن دابا سي فيني، ولكن دابا كلشي سالا. ils sont tout de même tranquilles، هما كاملين يعني ترونكيل. اول حاجه قبل ما ندوز لهاد لا سين هادي غادي تكتبوا لا سيتياسيون دو باساج ما بين كريون et le page crayon, le page ما بين crayon ou le cœur, voilà, et le page. Yalla دراري. Donc la scène se situe juste après. La scène se situe. La scène se situe juste après. La mort d'Aimant et Antigone oui, c'est la dernière scène. Juste après la mort d'Aimant et Antigone. Ensuite, Crayon. Ensuite, la femme de Crayon va mourir aussi. Et Crayon va être seul devant. Ah voilà, ça fait, va être seul, ça fait va être seul. Alors, la scène se situe juste après la mort d'Aimant et Antigone. Ensuite, la femme de Crayon va mourir aussi et Crayon va être seul. Voilà, dit la situation de passage. Alors, le corps s'avance, le corps تقدم. Et voilà, sans la petite Antigone, d'abord, bidon la petite Antigone, كلشي غادي il aurait, tout c'était, كلشي كان غادي يكون بخير, كلشي يكون عايش هاني. Mais maintenant, ولكن دابا, c'est fini, دابا, كلشي سالا, ils sont tous
ils sont tous de même tranquilles, هما كاملين هانيين. Tout ce qu'ils avaient, tout ce qui avait à mourir sont morts. كاع هذوك اللي كان خاصهم يموتوا راهم ماتوا. Ceux qui croyaient une chose, هذوك اللي كانوا تايقين بشي حاجة. Et puis ceux qui croyaient le contraire même, حتى هذوك اللي كانوا تيظنوا العكس ديال هادشي. Ceux qui ne croyaient rien, وتا هذوك اللي ما كانوا تايقين بحتى شي حاجة, et qui se sont trouvés pris dans l'histoire sans y rien. يعني كاع هذوك الناس اللي كان عليهم يموتوا, soit كانوا يعني عندهم واحد المبدأ ولا ما عندهمش, راهم ماتوا. فوالا, يعني كل شيء دار الدور ديالو. Comprendre, mort pareil, tout bien raide, bien inutile, bien pourri, et ceux qui vivent encore vont commencer tout doucement à les oublier. ودوك كاملين اللي عايشين دابا غادي يبداو بشويه بشويه تينساوهم. بطبيعة الحال فاش كيموت شي حد كنحزنوا عليه المره الاولى, وبشويه بشويه تنبداو نساوه بشويه بشويه مع مرور الوقت. Voilà. Et ceux qui vivent encore vont commencer tout doucement à les oublier et à confondre les noms. يعني بشويه بشويه نبداو نساو هذوك الناس اللي ماتوا, غنبداو يعني à confondre leurs noms, يعني نبداو نتلفوا الاسماء ديالهم, ما نبقاوش عاقلين على الاسماء ديالهم مزيان. سي فيني دابا سالينا. Antigone est calmé, Antigone راها تكالمات يعني مهدنا. Maintenant, nous ne saurons jamais de quelle fièvre son devoir lui est remis. يعني داك الواجب ديالها راها دارتو. Un grand apaisement triste tombe sur Thèbes. يعني واحد الحزن كبير نزل على الدولة ديال تاب. Sur le palais vide, في داك القصر اللي هو خاوي. Au crayon va commencer à attendre la mort. Les filles crayon غادي يبقى يتسنى الموت ديالو. Pendant qu'il parlait, les gardes sont entrés. يعني في الفترة فاش هما تيتكلموا, les gardes دخلوا. يعني في الفترة فاش هو تيتكلم هاد لو كور هذا, les gardes دخلوا. Ils se sont installés sur un banc. جلسوا في واحد لو بون, في واحد الكرسي, واحد رصيف. Leur titre de rouge à côté d'eux, leur chapeau sur la nuque, يعني داك الشابو ديالهم في la nuque ديالهم, يعني في القرفاده ديالهم. Ils ont commencé une partie de cartes. وبداو تيلعبوا الكارطه عادي. Le cœur, il ne reste plus que les gardes, بقاو غير les gardes. Eux, tout ça, cela leur est égal. يعني بالنسبه لهم هادشي هذا c'est égal, يعني ما شغلهمش في هادشي هذا. يموت اللي بغى يموت, يحيا اللي بغى يحيا, المهم تيديروا خدمتهم وصافي. c'est pas leurs oignons هادي, يعني c'est pas leurs oignons. هادي c'est une figure de style الدراري, هادي c'est une métaphore الدراري باش نكونوا واضحين. يعني c'est pas leurs oignons تنقصدوا بها, يعني هذا راه ماشي c'est pas leurs affaires, يعني c'est pas leurs affaires, يعني ماشي الشؤون ديالهم, هادي ما شغلهمش هما في هادشي. فوالا, كتبوها عندكم. leurs oignons, c'est pas leurs oignons, c'est une figure de style, il s'agit de la métaphore. Il continue à jouer aux cartes. كملوا اللعب ديالهم في الكارطة. Le rideau tombe rapidement pendant que les gardes abattent leurs atouts. يعني الريدو هبط في الفترة فاش كانوا لي غارد تيدابزون بعضياتهم وما تيلعبوا كارطة. fin d'Antigone, وهذه هي la fin ديال Antigone. هنا سالات Antigone. هنا نعطيكم situation du passage على هاد la scène, la dernière scène d'Antigone. Voilà. Alors, كتبوا معايا, la scène se situe juste après la mort de la femme de Créon, à laquelle elle va être seule avec son page. Ensuite, le chœur va annoncer la fin
La fin de la pièce théâtrale d'Antigone. Voilà, هذه la situation de passage. La scène se situe juste après la mort de la femme de Créon, à laquelle va être seule avec son page. Ensuite, le chœur va annoncer la fin de la pièce. La fin de la pièce. La fin de la pièce. C'est pas la fin de la pièce. La fin de la pièce الدراري نسيت ما كتبتش دو تماك. La fin de la pièce théâtrale. La fin de la pièce. La fin de la pièce. La fin de la pièce théâtrale d'Antigone. Voilà, la fin de la pièce théâtrale Antigone, avec deux zidois. Voilà, finally, it's finished, finally. Finally, we have finished Antigone. Célina, Antigone. Donc, Adia, la scène, la situation la situation de passage ديال la dernière scène. يعني هنا la scène كتوقع ليا كتمركز ليا من وراء الموت ديال الزوجه ديال كريون اللي فيها غادي يكون وحيد مع الحارس الملكي ديالو. ensuite le chœur va annoncer la fin de la pièce. وراها le chœur يعني الحاكي غادي تلعب لنا الدور بطبيعة الحال ديال الحاكي هنايا غادي يعلن ليا النهاية ديال المسرحية ديال Antigone. Voilà, finally we have finished. Donc d'abord les عندو si vous avez une question à propos de cette pièce théâtrale, vous pouvez la poser maintenant. Je vous entends. عندكم شي سؤال à propos de la pièce théâtrale Antigone سولوني دابا. مرحبا نهيلة مرحبا. c'est notre devoir c'est de réussir. الواجب ديالنا هو انكم تنجحوا. مرحبا. يلا اللي عندكم شي سؤال الدراري طرحوه عليا دابا. يلا سربوا الدراري. يلا سربوا الدراري. مرحبا Jeannette, مرحبا. Écrivez-nous votre nom s'il vous plaît. اكتبوا لنا le nom ديالك. Jeannette. فهمتي حسنا مزيان. Donc très bien. Alors اللي عنده شي سؤال, si vous avez une question, vous pouvez la poser maintenant. Je vais répondre. مرحبا خديجة. مرحبا. Allez, si vous avez une question, vous pouvez poser maintenant. Comme طرحوها دابا. يلا. Je vous attends et je vous entends. أنا كنتسناكم ورانا كنسمع لكم. سلمى حميمر لاباس عليك بخير. Maintenant, je te connais. Allez, si vous avez une question, posez-la maintenant. Je vous entends et je vous attends. Allez. Yalla. Question sur Antigone, vous pouvez la poser maintenant. Yalla, كنتسناكم الدراري. Ça fait? Il n'y a pas une question? Tout est clair pour vous? Tout est compris pour vous? كاين حتى شي سؤال بالنسبة لكم؟ كلشي مفهوم؟ Ça fait? Je peux terminer le live maintenant? Bien tranquille? Ça fait? يلا المهم انا غادي نسالي اللايف دابا. et pour le dernier jour d'un condamné, je pense que vous vous êtes épuisé maintenant en écoutant mon analyse. يعني راه كنظن بانكم عييتوا دابا نتوما كتسمعوا l'analyse ديالي. donc je pense que le roman le dernier jour d'un condamné va être un roman difficile pour vous à comprendre parce qu'il s'agit d'un
d'un tas de réflexions, de la part de notre condamné à mort. يكون عليكم شويه صعيب دونك خصكم تكونوا مرتاحين باش تركزوا معايا مزيان. دونك غادي نخليوها دوما ان شاء الله. داكوغ الدراري، دوما ان شاء الله غادي